كلشي كينعس مع بواتو، تكون انت تتنعس مع امك. اذا دابا هذوك اللي ماشي مسلمين تينعسوا مع مواتهم. دابا انت هشام، كون ما كانش حلال وحرام، كون ما كانتش حرام تنعس حرام انك تنعس مع امك، تنعس مع امك؟ كون ما كانش الحلال حرام، كون ما كانش الحلال وحرام وهذا الشيء. تنعس مع امك. واسمعني خلينا نجاوب، ما تبقاش تقاطعني. قلنا هذه الايه بالدارجه. انا هاد الايه ما عارفاش باش نشرحها، ما عرفتش واش ايه صحيحه بعدا ولا ماشي صحيحه بعدا. لا ماشي، هذه ضعيفه، ايه ضعيفة اخويا هشام. لا ما عرفتش واش بعدا كاينه هاد الايه ولا لا كاينه هاد الايه. وضعيفه، ضعيفه، ايه ضعيفه. كلشي كيكتب لي. ما جاوبتينيش، دابا نسولك سؤال، ها انت غنعاود نسولك، اسمع، واش انت الهضرة المدرسي اخويا هشام. يلا تصنت لي، تصنت لي. والله لا، والله واش لا. انت الهضرة المدرسي. خلينا نهضروا، خلينا نهضروا. واش ايوا انت نهضروا في المعقول، ماشي نهضروا في لا، غنهضروا في المعقول. واش انت المعقول. دابا انت مسلم البرقادي؟ دابا خلينا، واش ما غتخليش دابا واش انت مسلم البرقادي اهلا؟ خلينا انا نسولك، انا غنسولك انا. واش انت مسلم اهلا؟ لا البيك، انا ماشي مسلم، خلينا نهضر بعدا. واش مسلم ولا لا؟ لا الفناير، وخلينا نهضر. واش مسلم ولا لا؟ لا لا، علي ماشي الزاوية. مسلم، انت كافر البرقادي. اسمعني خلينا نهضر، اسمعني خلينا نهضر. وابوي مزيان. انت انت كافر. لا، انت كمغربي، انت كمغربي واش انت كافر ما كتامنش بالكون البرقادي؟ وبالو، انت كمغربي ما كتامن لا بكون لا والو. واش انت ناقش كافر معها البرقادي البرقادي؟ يا صاحبي، ناقش معاه. ما بغاش، لا خلينا نسولو انا سؤال. واش انت جاوبوا كافر؟ وسولوا، دابا راه جاوبوا سولتك واش وسولوا. مسلم ولا كافر؟ انا مسلم الحمد لله، اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله. صافي، سولوا دابا. اوكي، هذه شهادة زور البرقادي. علاش اخويا شهادة زور؟ على مالك شتي الرسول؟ ها انت. شتيه. بلاتي بلاتي، واحد القضيه، الهواء كتشوفو؟ ها هو. لا، الهواء كتشوفو؟ ها هو، ها هو، تنشوف لا بينا. العطار. واش انت كتشوف الهواء؟ اه، تنشوفوه آه. ما كتشوفوش، كتشوف راجل. علاش ما تنشوفوش؟ لا دخلنا للمختبر ما تنشوفوش الهواء؟ دابا انت ملي تفرعتك دابا في هذه ما قديتيش تكملش. ولكن علاش ما تنشوفوش في المختبر الهواء؟ علاش اطلس كتقول انت شهادة الزور ما كتامنش، ما كتنافق، حيت امنا بالرسول وانت كتامن بالتاريخ وكتجبد لنا بزاف ديال الدلائل عبر التاريخ، تقول لي كانوا في سوق النخاسه وكانوا، علاش كتامن انت بهذا الشيء انت؟ انا ماشي تنامن، انا كنحاجك بداك الشيء باش لا، هو كتامن. داك راه الايمان اصلا فاش كتعتقد لا ماشي شهادة، ايمان، انا كنحاجك بداك الشيء باش دابا ما كتامن. كاينش يجاوب على السؤال، مرض لقيتو. لو انك معتقد انها صحيحه، هذاك يولي عندك معتقد، كتولي مامن بها، كتولي مامن بها. ولا ما تنامنش عندك. لا، علاش كتعطي ادلة بانك ما كتامنش في الله؟ كنحاجك به داك الشيء كتامن به وملي انت. كتحاجني به يعني كتامن به بانه صحيح. وكان انت اللي كتامن به بانه صحيح، حيت وراه انت انت اللي اللي كتامن به ماشي كتامن به أنا. باش تعطي ادلة على داك الشيء. واخا انا نشرح لك. حنا نامنوا بالرسول، علاش امنا؟ ولكن انت تامن بالحجج القديمة والبراهين هانيه. انت انا هشام، انت دابا تناقشتي مع مسيحي، باش غتلزم المسيحي؟ كيفاش باش غادي نلزمو؟ تعطيه زعما ادلة تاريخية. مناش؟ من شنو عندهم هما داك التاروت؟ من الكتاب المقدس. الكتاب المقدس ديال شنو سميتو؟ اما الكتاب إنجيل، المقدس. إنجيل. الكتاب المقدس. الانجيل. والكتاب المقدس سميتو هي الانجيل. انت عندك شي دليل ان الله ما موجودش؟ حتى اسكت انت يا صاحبي، دير عاد. واسكت، انت ما كتقدرش تحاول. غادي بس فهم واحد الحاجه، اسمع اسمع برقادي. ملي قلت يعني الهواء، دابا كتلزم قلت هذاك- الهواء ويمرض ملي دابا قلت واش البرقادي كتشوف باش تفهم الهواء؟ واحد ولا لا الحاجة، ولا بلاتي. البرقادي. واش مناش كتشوف مكون الهواء؟ الهواء؟ انت كتشوفه؟ مناش مكون الهواء على البرقادي؟ مناش؟ بلاتي، واش انت كتشوفه؟ عملاش مكون الهواء؟ انت دابا غير قول لي انت واش انت انا باش نقول لك واش كنشوفوا ولا لا، مناش مكون الهواء؟ جزيئات انت عمك. الاكسجين. اه واسكت يا هشام، مناش مكون الهواء البرقادي؟ انت عمك. ايش الكلاخ؟ ماشي الكلاخ، حتى انت اصلا دي بديت كلاخ دابا باش معايا. نشرحوا ليه. البرقادي يا صاحبي. من يشرحوا لي راه الهواء راه كنشوفوه في المختبر، واني راه الكليخ. انت عمك اللي كيتبان في المختبر، ما كاع ما يبان لك الهواء. ها. ها هي. والله لا، والله والله. سير خير. اصاحبي، شوف قريتي أنا صعب، تتخورتي. أنا شوهتونا وراسك. قريتي تتخورتي، اش فاهم شي خريه في الحياة؟ انت غادي في الدنيا على الله، ما فاهم تخري، غادي بلا جيميل بلا. خويا انا ما فاهمش وما ضربتش الحبس اخويا البرقادي. الحبس تقد على ما سيدي يوسف فاهمش ضرب الحبس. ما فاهمش. وسيدي يوسف ضرب الحبس. انا راه ما فاهمش وما كاينش التصرفيق من عند ولكن إلياس دابا أنت انت يا أصلاً مصرف ولكن أمك دابا انت الحياة. يا اخي اطلس، دابا انت قلت له ضرب الحبس، عايرتيه بالحبس، هنا ما كايناش الانسانية انك تعاير الانسان بالحبس ديالو. وثاني حاجة، ها انت محبوس غير في القناع ديالك. اه اسمح لي انت اخويا انت هشام، محبوس في اسمح لي. القناع ديالك. محبوس اسمح في لي الحياة أخويا هشام. ربي حابسه. اسمح يعني لي انت اخويا. انت كتقول بانك ديما الانسانية وانت ما كتطبقش ديك الشيء ديال الانسانية. واسمح لي يا خويا هشام، صافي تنسحب أنت لي ديال السجين ديال الحبس. أنت السجين ديال تنسحب المصري. الحبس وتنسحب حتى التصرفيقه. ها انت السجين ديال المصري. شوف نسحب انا غنسحب هذيك الكلمة ديال الحمار اللي نزلت لك على امك وتزاديتي انت. ماشي مشكل. ناقش معاه صاحبي. راه ما بغاش انا يتناقش. كنتناقش معاه ولكن هو كيهرب لي انايا، كيهرب. انت دابا غير سولو سؤال، واش نتوما تقدر دابا نتوما تجمعوا كاملين هاد الملحدين توفيق كاملين خويا خلقوا شهيد. الدانه ديروا فيها الروح؟ اه. ودبانه خلقوا صوبوا دبانه وديروا فيها الروح وزرعوا الطير. علاش شنو هي الروح ابو القايم؟ هو دابا ملي كنسولو كيهرب ليا هكا. ماشي وليتي سمك كتسمك علينا. شكون هي الروح اصاحبي؟ روح المواطنه، الروح ديالاش؟ راه كنقول لك انا كنهضر معاك، ناقش معايا، قول لي انت. وراه تناقش معاك، شنو هي الروح اصاحبي؟ اللي كتجري في اصل المعدن امك اللي ما امنتيش بها انت، هي اللي كنقول على ذاك الروح. انت شنو هي الروح اصاحبي؟ الروح في الجسد ديال الانسان خلق الله عز وجل، هي اللي معذباك انت. وشنو هي الروح؟ حتى الرسول ما عرف شنو هي الروح، وعارفه انت البرقادي. شو دابا والله ما كيهرب من المواضيع. دابا هشام انت كتقول لي تحاور معاها وملي كن وشنو هي الروح؟ جاوبوا على شنو هي الروح. الروح راه قلنا ليه منفوخه من عند الله عز وجل في الروح الانسان هي كيهنم. الروح هي منفوخة. واحد الكيان اللي غير مرئي غير ملموس كيتجسد داخل الجسم البشري. شكون قال هادي؟ شكون قال لك هادشي هشام؟ كيفاش شكون اللي قالها لك؟ في شكون قال لك؟ أنا اللي الرسول ما قلتها. عرفهاش وعرفتيها انت هشام. كيفاش الرسول ما عرفهاش وتعرف؟ والرسول ما عرفهاش. باش عرفتي انت كنتي معاه؟ وراه كيفاش انما الروح من امر ربي. راه الروح الرسول سولوه اليهود على شنو هي الروح وما جاوبهمش، وانت هشام عرفتي الروح، انت هو البرقادي. الروح من امر الله، الروح من امر الله، الروح من امر الله. وشنو هي الروح؟ وهي كيان غير ملموس وغير مادي يتجسد داخل الجسم البشري. مالك ما عجبتك الاجابة؟ شكون قال لك؟ أنا قلت. انت كينزل عليك الوحي. كينزل عليا الوحي، كينزل عليا الوحي. دابا الرسول ما كينزل عليا الوحي. اي انسان كينزل عليه الوحي، اي انسان كينزل عليه، اي انسان كينزل عليه الوحي. دراري الرسول الجديد. لا ماشي ضروري تكون رسول. شوف الوحي، شنو هو الوحي؟ شنو هو الوحي؟ هادشي ما كيضحكش اخونا، ما كيضحكش هادشي اللي كان يضحكك حتى الله اعلم. الوحي الرسول الجديد هشام ماشي ضروري تكون رسول. علاش الوحي صافي محدود في الرسل؟ الوحي تينزل على الناس. شكون قال لك هادشي اخويا هشام؟ تقدر تنزل عليك افكار من السما تجي لك لراسك، منين جات؟ ماشي وحي هذاك. من عند من؟ من عند الخالق ولا من عند الطبيعة ولا من عند اي حاجة تجي لك الدماغ ديالك. علاش مالك كتضحك؟ بلاتي بلاتي انت بلاتي اطلس ندوي معاك بالمعقول، ما كاين لا ضحك لا والو. بصح انت باش كتامن دابا حاليا؟ باش عطينا شنو باش كتامن؟ براسي. كتامن براسك انت؟ كيفاش انت خلقك؟ انت ما كتامنش براسك. كنتي كتامن براسك حيد الماسك وقول لي كنامن براسي. مازال ما كتامنش براسك، انت في طريق الايمان، يلا كتقلب على الذات ديالك. حيد الماسك وقول لي كنامن براسي. لا لا قول لي حيد الماسك باش يقتلوك. علاش؟ عندنا افكار ديالك عارفه غير صحيحه، افكار غير صحيحه. لا لا سير عيش، سير عيش، سير عيش في اسرائيل. بالله. في الهند. بلاتي انت كيفاش، بلاتي كيفاش تكونتي في الارض؟ انا نجاوبك يا هشام، انا نجاوبك، انا نجاوبك. انا بغيت نحيد الماسك باش نطول. الا حيدت الماسك كنضرب عام عامين، الا بقيت بالماسك غنضرب 5 سنين 6 سنين 10 سنين. دابا قول لي الروح والوحي كيفاش ال plan ديالهم؟ النبي الملولي. واش شوف شنو هو الوحي؟ شنو هو الوحي؟ ما عرفتش. هو واحد الوقائع ولا واحد الاعلام كينزل عليك من عند الخالق ولا شي حاجة. Alors كيفاش شي حاجة؟ تينزل عليك من عند الخالق. تقدر شي نهار تكون جالس. الله يوحي لك انت اخويا هشام. ماشي ضروري يوحي لك باش توصل رسالة للبشرية. دابا انتم الملحدين سبحان الله العظيم. توصل عليك شي حاجة، كيقدروا يهبطوا عليك رسائل، ولكن ماشي التبليغ. فين هو evil logic؟ Evil، بلاتي بلاتي واحد دقيقة اخويا هشام. Evil، اش كتسمعني يا Evil؟ كتعرف اسطورة؟ كتعرف اسطورة؟ السباب حيوان هذاك، يلا كان معايا دابا تيسب شنو؟ لا ولكن قالوا لي كتخاف منه، علاش كتخاف منه؟ تيسب، يلا كان معايا تيسب، ما خلى لي على اللي بغا. وراه انت كدير علاش؟ انا ما عمري، لا ما كنسبش هشام، لا نسب انا عمري سبيت هشام. لا لا بلاتي بلاتي دابا انت لا لا هشام عمري سبيت. بلاتي اطلس، انت دابا كيفاش تكونتي في هذه الكره الارضية وتزريتي وكذا، كيفاش كتامن انت بهادشي؟ انا اتامن بانني انا ولدتني امي وبا. زيد ولداتك امك وبا، وهذاك الشيء كيبان لك عادي حتى في نظرك؟ هادشي كيتكون انسان عنده ماني شوية وكيمشي وكيدخل في الرحم ديال المراة وكيتكون جنين، انت هادشي يبان لك عادي؟ ومالا انا راه ماشي ملحد البرقادي، انا راه لا ديني ماشي ملحد. وراه هي ما هي راه لا ديني اللي ما امنتيش بالله وملائكته وكتبه ورسله. راه الدليل باش نامن بالله، راه الدليل باش نامن بالله ديالك. ما امنتيش. عطيني الدليل باش نامن به. كيفاش عطيني الدليل؟ ما فهمتش شنو الدليل اللي باغي، شنو علاش شنو كتبحث؟ عطيني دليل عقلي على ان الاسلام من عند خالق الكون. من عند من غيكون؟ دابا في نظرك هذاك القران دابا كامل اللي كيقلبوا العلماء كاملين، اللي كيقلبوا في العلم وكيلقاوه في القران، جيت انت تكذبوا داك دابا اش من كلام. علم هذا اللي لقاوه في القران؟ دابا بلاتي، واش انت هذاك الكلام ديال الانسان؟ قول لي اش من علم لقاوه في القران؟ النملة مثلا مخلوقه مالها؟ من زجاج. فين مكتوبة في القران ان النملة مخلوقه ها من هو ملي قالت النمله، قالت لها الله ما بغيتش نحرف في القران، فاش قالت لها يلا نهربوا لا يكسرنا جيش سليمان تكسيره. لا يدوسنا سليمان وجيشه. اه. آه. زيد، كنتي عارفه انه ملي قلبوا عليها لقاوها، لقاو انه بصح. ولكن حطوا الايه بجوج. وديال بينهما برزخ لا يبغيان. وعا بلاتي، عا بلاتي. وديال بينهما برزخ راه لا انت يبغيان. نكحتي الايه شوية منه، وهشام تا هو زاد تا هو. لا، انا ما نكحتش، ماشي تحت الايه، قالوا غيدوز علينا سليمان، ما عرفتش الايه بالضبط، سليمان يدوز علينا هو والجيش ديالو، نحيدهم الطريق، وسليمان سمعهم. لا يحطمنا. قالوا لا كانت عنده يحطمنا تحطيما. حيت بان كانت عنده واحد الميزة ديال كيسمع الحيوانات. ودابا لا يحطمنكم، لا يحطمنكم، هذا يعني راه مصنوعين من زجاج. اه، ملي قلبوا النملة لقاوها اصنع مخلوقه من زجاج. ماشي دابا مصنوعة، لا مخلوقه. نحط مخلوقه. دابا اش تنقولوا؟ نكسر الزجاج او نحطم الزجاج؟ بجوج صحاح. وشوف انت دابا. ها؟ بجوج صحاح، بجوج وما صحاح. كانت ما غيقلبوش على العلماء دابا انا وغيقلبوا نقول لقاو ان النمل دابا مخلوق تنقولوا من دابا زجاج. بلاتي. دابا تنقولوا نحطم الزجاج ولا نكسر الزجاج؟ نقدروا تقدر نقولوا تقولهم بجوج بجوج. بهم. تقدر تقولهم بجوج بهم. تقدر تقولهم بجوج بهم. اوكي، اذا هذا ماشي دليل على ان النملة مخلوقه من زجاج. لا لا، كاينه مخلوقه من زجاج. النملة مخلوقه من زجاج. العلماء ورجعوا للدين. الزجاج لقاوها منين تنجيبوها ابو القادي؟ مناش كنصنعوا الزجاج؟ سولوا اهل التخصص اللي عارفين ملي كيتسلق الزجاج، انا ما عارفش انا هذاك الشيء، المعلومة. الرملة. الرمله. زيد من بعد. كيفاش من بعد؟ دابا واش غنقولوا؟ نقولوا النملة مخلوقه مصنوعة من الرملة ولا من الزجاج؟ كيفاش مخلوقه من الرملة ولا من الزجاج؟ ايوا دابا غادي نقولوا واش النملة مخلوقه من الرملة ولا مخلوقه من الزجاج؟ حيت الزجاج تنصنعوه المهم من حنا الرملة. شوف، على حسب التفسير ديالها ان الزجاج يعني الزجاج، سالينا. ياك؟ صافي. الزجاج تنصنعوه من الرمله. هو مهم، ما علينا ما ماشي علينا. غير من الرمله، ماشي غير من الرمله، هو تركيبه. تركيبه، ماشي الرملة بوحديتها. الزجاج كيتصنع ماشي ثلاثة المواد ولا اربعه. قولوا لنا خويا. ما عارفهمش، ولكن كاين الرملة وكاين شي جوج المواد. الله اللي خلق هذاك الشيء، لا الله اللي خلق اي حاجه. دابا لا. دابا عستوعب. الزاج كيتكون من شي ثلاثة د الحوايج، فيهم الرملة وفيهم شي جوج حوايج اخرين، حيت هذوك واحد les mots techniques شي شوية في الفيزياء وداك الشيء ما نقدرش نعرفهم، ما نعقلش عليهم. باش تفهم اخويا هشام. وبلاتي بلا، شنو غتقول على الكواكب اللي مذكورة في القران؟ واش تقول على البقرة اللي مذكورة في القران؟ ها هي راه كاينه، ها البقرة كاينه. واش غتقول على شنو النجم؟ علاقة البقرة بالكواكب؟ ها النجم كاين. واش غادي تقول على العنكبوت؟ ها العنكبوت كاينه. ما قلتي حتى حاجه، دابا ما قلتي حتى شي حاجه. وعلاش قال لك بان الايه ديال انشق القمر، يعني من بعد العلماء اكتشفوا بان كاين واحد الحبل سري في القمر دايز عليها هكا من النص ديالو، داير عليه كامل، مما يؤدي الى انه وقع زلزال في القمر، يعني الانشقاق القمر صحيح. هذاك الحبل السري اللي كاين وسط القمر كيأكد بانه وقع انشقاق ديال القمر في واحد الفترة زمنيه. منين جات هذا الدليل هذا؟ هادو les astronautes اللي قالوها. رواد الفضاء قالوها. قلب عليها. حبل سري. حبل سري داير بلاتي على الوسط ثاني ديال القمر. بلاتي كيدل على الانشقاق بينهما ديالو. برزخ لا يبغيان، بينهما برزخ لا يبغيان، زيد. عزق وحده بوحده، ندوز نساليو من القمر، ندوزو لديك البرقالي. واش فراسك السي هشام الا تقشق القمر غتفنى الدنيا؟ شوف، ها انت كتامن بك غتفنى الدنيا، كيامن غتفنى الدنيا. فراسك الا ودابا تشق انت البرقالي القمر ما كتعرفش الا هذا تشق هذا راه القمر هاد الارض هذا ماشي هادي. ملحد اصاحبي، هذا ماشي ملحد، هذا لا ديني. هذا دابا كاين الملاحدة كيقول لك انا ما كنامنش حتى شي حاجه، هذا كيقول لك انا كنامن ها هو بواحد كيامن الاله. بان غتفنى الدنيا ولا عيب هادشي. لا، هذا كيقول كنامن بواحد الاله ولكن ما كنامنش بالديانات، كنامن بحتى شي ديانه، كنامن باله. كيقول لك بان كاين واحد الخالق، كاين واحد الاله، هو عنده معتقد ديالو كيفاش كيتصوروا، وكيقول لك ما كاين حتى شي ديانه، ما كاين لا رسول لا انبياء لا قران لا شو سميتو، لا نصارى لا يهود، لا كاين حتى ديانه، كاين اله ولكن ما كاينش ديانه. هذا ولكن كاين ملاحده، هذا ماشي لا مسلم. ولكن بلاتي هذا دابا انت لا كيف ديني. في نظرك بلاتي اخويا هشام، في نظرك انت هذاك الكتاب ديال الله عز وجل، هذاك القران مكتوب. كيبان لك انت كتاب ديال الانسان ولا ديال عادي ولا ماشي عادي؟ من بعد سنين، شحال من سنين هو العلاج محفوظ وكذا. اه. هذاك الكتاب ديال الله عز وجل، القران الكريم، كيبان لك مالو؟ انت كتاب هذاك غيكتبو انسان؟ انا مالاش فيه. فيه كاع التفسيرات ديال الحياة اللي كنعيشوا من بعد تعقيد سنين. كلامي، فيه تعقيد كلامي، ولقاو فيه التفسيرات بزاف ديال ديالو. الحوايج. اش فيه؟ فيه تعقيد كلامي، فيه بزاف ديال الحوايج، فيه شحال. كيفاش تعقيد كلامي؟ تعقيد كلامي يعني شي كلمات ما يقدرش يكتبهم اي واحد. اعطيني شي مثال. بلاتي، وكاينين شي تفسيرات اللي مكتوبين ياك، غنشوفوا كنعيشوهم حنا دابا حاليا في هذا الزمان ديال قبل والزمان اللي جاي عا مورانا. قادي، عا واحد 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 واحد. راه حنا قلنا لك شنو فيه، قلنا لك أش فيه فيه؟ تفسيرات ياك علمية، وباللي الانسان من هنا قدام اش كيكون وشنو يوقع، ومن قبل منا اش غيوقع واش غيكون. بعد مني. كيفاش اخويا برقاني؟ عاود عاود البرقاني عاود. بغيت نسولك، كاين واحد الاطباء، كاينين اطباء كيديروا غسل الودنين غير ب 40 درهم للودن، فهمتيني؟ راه عندك مشكل في ودنك اخويا والله. صح، عاود عاود. خلينا نبدا صاحبي، بعد مني. عاود. عاود نركبوا عليه ولا غنسرجوه؟ عاود لنا الكلام. عاود شنو، اسمعني، قلت شنو لك في القرآن؟ القران الكريم ياك ما يمكنش يكتبوا انسان، لان باش يلقاو تفسيرات علمية اللي تكتب ملايين السنين وغادي تبان فيه مؤخرا وتبان قدامه. اعطينا مثال مثال. بزاف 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 الحوايج، بزاف الحوايج. شي وحده. انت شوف، نقول لك واحد الحاجه. صرف قدم شي وحده. ما عندوش، ما عندوش la base، ما عندوش la base، حتى لا ديني وما حافظش كاسول. وأعطيني أنت. شوف في الكلاخ ديالك، كاسول في الكلاخ. واعطيني انت الاعجاز العلمي، انت اللي قلتي. ديال البحر مثلا. مالو؟ النجم الطارق مثلا، زيد. مال البحر؟ مال البحر؟ بينهما برزخ لا يبغيان، زيد. يعني بحر حلو وبحر مالح ما تيتلاقاوش. القمر، زيد، ديال شق القمر، زيد، كاين يلا. يعني بحر حلو وبحر مالح ما كيتلاقاوش. اه، هذاك الحوت فين ما هاد البحر كيعومش هذاك الحلو؟ الحوت، هذاك الحوت ما كيعومش هذاك الحوت. فين كاين هذا البحر الحلو؟ فين؟ ودابا حنا غنسولوا نقول لي. فين كاين هذا البحر الحلو يا؟ دابا علاش كتهرب من المواضيع؟ دابا اي حاجة كنقول لك كتهرب وانت اللي منها. قلتي بينهما برزخ لا يبغيان. في البرازيل، كاين في البرازيل. بحر كاين في مالح ما البرازيل. كاين كيتلاقاوش. في البرازيل هذاك البحر، يلا زيد. فين كاين؟ في البرازيل. عاد شوف هاد المناقشات هادو بعدا. بلاتي يا خويا الملول. هاد المناقشات كيجيو. والله تتسكر نقدر ندخل الاسلام. فين كاين هذا البحر؟ فين كاين البرقه ديال ما البحر؟ يقدرش عليك الاسلام اطلس. وبلاتي يا خويا، الله يرحم باك. اصلا شوف، انت اصلا خارج فين من كاين رحمة هذا البحر؟ فين كاين هذا انت البحر؟ شوف، خارج من رحمه الله، علاش هادشي دابا ما كتوقع لك حتى مصيبه؟ وقول لي فين غنشرح كاين. لك علاش ما كت... اسمع اسمع، كتامن بهذه القضية انك انت علاش ما كيوقع لك دابا حتى وعارف فين كاين البحر الحلو؟ مصيبة؟ والو هذا. كاين في اسرائيل. عاد تقادوا انتم، تقادوا تقادوا، فين كاين البحر الحلو؟ كاين في باكستان، ويكون فين ما بغى يكون اصاحبي، حنا عرفتي ما فين كاين اخويا هشام؟ واش والله حنايا؟ القسم، والله القسم الا كاين في فاس. فاس. اي ممكن، تقدر انت تكون عندك عمل الوان كيبان لك البحر فاس، تقدر ممكن. دابا علاش كتهرب من الموضوع؟ حنا عطينا، اسكت اسكت، نرجعوا للموضوع ديالنا. عندك ضفيرك الخوت. قلتي لينا القران ما كاينش عين وكذا. البطالي، تقدر انت تكون اصلا طافيرك الخيط ديال ال couleur وكيبان لك البحر فاس، حيت انت اصلا عندك افكار كحل بيض. كاين البحر الرؤية الحلو ديالك فاس. كحل بيض، كاين البحر فاس. مولاي يعقوب، مولاي بلاتي يعقوب. نعطوك مثال عاوتاني ديال هي الفرعون. تقدر انت عندك، انا قلت مولاي يعقوب مالو محلوش؟ نعطوك في مثال ثاني قراني ديال الفرعون. واش نماركي عليك اطلس؟ الله يهديك. ها؟ اطلس بعد منك. مثال ديال فرعون. مال فرعون؟ ياك الله قال لي غادي تموت وغادي يجي واحد الزمان. شكون هذا فرعون هذا؟ شكون هذا؟ رمسيس الاول، الثاني، شكون؟ راه فرعون راه لقب، راه فرعون بحال قلتي الملك، شكون فيهم؟ اللي كان كيقول لهم انا هو ربكم الاعلى. شكون هو فيهم؟ واش انا كنت معاك كتقول لي شكون انا فيهم؟ تما كتصعب. وانا كنت معاه، واش انت اللي قلتي لي فرعون؟ شكون هو فيهم؟ فرعون فرعون، المهم حنا راهم كندويو على هذاك فراعنه. الشخص. وراهم فراعنه. اخناتون. أخناتون. اخناتون. لا لا لا، النمرود. لا لا لا. النمرود. لا، وقيلا. السيسي. النمرود. السيسي السيسي. النمرود وقيلا يا كتزعم. لا، السيسي آمون، يا آمون، والسيسي. النمرود. والسيسي. النمرود الدراري ياك. والسيسي. ماشي ماشي نمرود. المفروض. نمرود عنده قصة بوحده، نمرود هو اللي كان داخل في بعوض النيف. النمرود أصاحبي. ماشي النمرود. ما علينا ما علينا ما علينا ما علينا، انا عطيتك مثال، علاش كتبقى اش تهرب على منه؟ ديني؟ عطيتك انايا، عطيتك. رمسيس. قلتي لي. قلت لك شوف ديال بينهما برزخ لا بغيان، عطيتك ديال انشقاق القمر، عطيتك ديال وراك فرعون. راك غادي عاد تجيب لي فم وقول يا لسان، واني العلم دابا انت جاوبنا، واش انت دابا في نظرك هذا القران ديال من غيكون؟ شكون كاتبه من غير الله عز وجل؟ شي واحد بغيتي تقول؟ كاتبوا واحد، كاتبوا زيد بن ثابت. شكون؟ زيد بن ثابت. شنو الدليل عندك بان كنتي معاه انت؟ وهي في البخاري. وشكون اللي قال ديك البخاري براسو بان انت باش امنتي؟ حال معقول، شكون قال لك ذاك القران براسو؟ هو دابا بان هذاك الانسان غيكتب هذاك الشيء كامل بحال هكا. لا، شنو في القران؟ في السلام، انا بغيت نفهم شنو في القران يعني. تهضر كيبان لي. انت اشرح لي. البصيره. اشرح لي البرقادي، انا نعطيك واحد الايه اشرحها لي. وبسم الله الرحمن الرحيم، وإن امرأة وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. اشرح لي اخويا البرقادي هذه الايه. شنو يشرح لك فيها؟ اشرحوا لنا هذه الايه بالدارجه. انا هذه الايه ما عارفاش باش نشرحها، ما عرفتش واش ايه صحيحه بعدا ولا ماشي صحيحه بعدا. لا ماشي، هذه ضعيفه، ايه ضعيفة اخويا هشام. لا ما عرفتش واش بعدا كاينه هذه الايه ولا لا كاينه هذه الايه. وضعيفه، ضعيفه، ايه ضعيفه. كلشي كيكتب لي. شنو ضعيفة هذه الايه ياك؟ ما عرفتش واش كاينه ولا ما كايناش. اي ضعيفه، راني عارف. حيت انا ما حافظهاش، حيت كنت حافظها. ضعيف القران، ضعيف القران اخويا البرقادي ياك؟ راه كاينين علماء وباقي ما اكتشفوش القران كامل. انت دابا اكتشفتيها، انت اكتشفتيها زعما. عاشوش انا نعاودها: وإن امرأة مؤمنة وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها. والو كتب اخويا هشام، طلع واش طلع لك هذه الايه ولا لا؟ لا، اش من سوره انت؟ اش من سوره ياك انت حافظها؟ سورة الاحزاب، الايه رقم 50. سورة الاحزاب، يعني انت قاري القران شويه. واحد شويه. يعني وشنو اللي خلاك انك تولي بحال هكا ما تامنش؟ اش من سوره، اش من ايه، وحتى الناس النص عندي هنا ما عارفينها. احي ترى القران هذا. تقول لي دابا انت ها. انت قريتي القران؟ هاي قريت. الحاجة اللي خلاتك انك ما تبقاش تامن بالدين؟ هاد الايه. وباش عرفتي شنو الايه؟ شنو بغيت تقول لنا التفسير ديالها؟ دابا انت دابا انا برقه، دابا انت ما كتامنش مثلا، شنو هو المشكل اللي عندك وما تامنش اخويا؟ شكون حنا غادي نتناقشوا. شكون اللي قال لك شي حاجه؟ زين، ما تامنش مزيان. نتناقشوا، ما نتناقشوش. ولكن كتدخل في الحياة ديال الناس. فين تدخلت في حياتك؟ علاش باغي كلشي يكفر؟ علاش كتامن بالله؟ علاش كتامن بالرسول؟ علاش هاد فين نتناقش؟ والناس بغاو يامنوا بالله وبغاو يامنوا. وانا مالي؟ انا قلت لك ما تامنش. ولا كتقول ما تامنش، يعني انت كتقول انا قلت لك ما تامنش. كتقول عباد. راه الدليل، راه الدليل، راه الدليل. وانا وراه كتقول له علاش انت كتامن بالرسول؟ لا، انا ما قلتش لاش، ما قلتش لاش كتامن بالرسول، علاش انت مسلم؟ وهذا السؤال ما خاصكش تسولو. ولا غنسول، نقلب بغيت نولي مسلم، نقلب بغيت نولي مسلم. ما توليش مسلم. علاش؟ وما توليش مسلم هكا. علاش يا هشام؟ ما بغيتش، انا ما بغيتكش تدخل الاسلام. علاش كنت؟ انا ما بغيتش تدخل الاسلام. انا نعطيك تفسير ديال هذه الايه، نعطيك تفسير ديال هذه الايه انا. صافي، نقرا لك commentaire، ماشي انا اللي جبته. قول. قال لك اخي: وامراة مؤمنة اذ وهبت نفسها للنبي، ياك؟ اي يعني جاءت بلا مهر، يعني تهب نفسها خالصة له. نكحني يا سيد النبي ياك؟ اسمعني، معناها بدون مهر. اي نكحني يا سيد النبي، هنا هيت لك. بدون مهر. جي انا نكحني يا سيد النبي. عادي بصح. زيد زيد، هذا سيدي ربي قال لي تيقول هذا الشيء. زيد زيد ابو القادم. انا عطيتك التفسير ديالها، بدون مهر. اي زيد، دابا سيدي ربي نزل ايه للرسول، اش تيقول ليه؟ والنبي لا جات شي وحده وقالت لك يا سيد النبي هنا هيت لك، راه حلال عليك، هيت لك. دابا سيدي ربي باش ما ينزلناش اول حاجة باش ما ينزلناش داكشي على الزواج. سيدي ربي سبحانه وتعالى، سبحانه وتعالى، سبحانه وتعالى فك كاع المشاكل ديال الدنيا، بقى لي غير المشاكل ديال النكاح ديال الرسول صلى الله عليه وسلم، انه غادي ينزل لي ايه فيها الى شي وحده جات وهبات لك راسها. حلال انك تكويها، ياك البرقدي؟ دابا انت والله اخويا ما كذب، كتقرا. دابا انت نشرح لك واحد القضيه، دابا كتقرا وتا تخورتوا، بقيتو كتقرا وتقرا وتا تخورتوا كاملين. دابا انت دابا في نظرك كتقول ان القران هذاك الشيء مكتوب، يعني ما كاتبو غير شي واحد، ماشي على كتاب. دابا، على دابا انت اخويا البرقادي. بلاتي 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 بلاتي. هذه دابا داخل عليك الدماغ حبيبي البرقادي ان القران نزل الله، وانت دابا انا غنجي عندك، انا نقول لك اودي انا راني رسول من عند الله، وتنقول لك البرقادي راه اختك الا بغات توهب ليا راسها راه انا راه نكحها، بلا هادي بلا ديك، بلا مهر، بلا زواج، بلا سطح حمص. ولكن انا راه كيقصدوا بالنكاح بالك. يعني الزواج يعني. لا لا لا، الزواج راه عنده شروط. لا، كيقصدوا به الزواج. لا، الزواج راه عنده شروط. كما انت تعطيه نفسها، تهبه نفسها، شنو كتعني؟ ايوا هيت لك هنا. يعني بدون مهر، يعني زواج. دابا الزواج شنو هما الشروط ديال الزواج؟ الله اعلم. الشروط ديال الزواج انهم يكونوا الشهود، يكون الولي، المهر، الرضا. كاينه شي حاجه؟ هادشي كامل كاين، فين كاين مشكل؟ على المراه كتزوج راسها. تقدر تزوج انسان وانسان يقراو غير الفاتحه وهي وتكون عندهم النيه ديال انهم راه لا زواج، راه الزواج بدون ولي باطل السي البرقادي. لا شيء ما كاينش لا باطل. زواج بدون ولي السي البرقادي، راه الرسول اللي قالها. دابا انت لقيتي ماشي التفسير ديال هذاك الشيء اللي قريتي انت في دماغك. سولتي على التفسير ديالها؟ وهذا نحلو دابا نجبدو. انا هادشي كاع ما كنبغي نتناقش فيه، كيمشي لي هاد المناقشات هادو فارغ. ها انا نجبدو دابا. واش في راسك البرقادي هاد الايه عندك خصائص النبي 16، الا شاف شي مراه عند مرت الراجل وعجباتو يطلقها راجلها ويتزوج بها هو، صح؟ العبده اللي بغى يديها ينكح بلا مهر، ينكح بلا شهود، ينكح بلفظ الهبه، بصحته. يدي خمس المغنم، الخمس لله والرسول، بصحته. يدي السهم ديال الفيء. بصحته. كلشي تبارك الله. لا راه بصحته ما بقى راه. لكن بلاتي بلاتي، الله علاش انت يقول دابا لك بلاتي بلاتي. أختي. علاش انت دابا حاليا صح. واصل لهذا ال niveau وراه كامل بصحته. ديالك ودماغك ديال انك انت حاقد على الدين وحاقد على انا الرسول؟ شكون قال لك انا حاقد؟ لا حاقد. شكون قال لك طريقه انا باش حاقد؟ مغطي وجهك وكتناقش راه مواضيع كناقش. وكدير كتضلل في عباد الله وراني باغي واش ما تزيد من حقيش جهنم. نناقش؟ يعني انت علاش انت كتدرب وجهك واش ما من حقيش نناقش اخويا البرقادي؟ لا ولكن اسمح لي، انت كافر، كفر راسك، علاش كتعيد تزيد معك عباد الله؟ انا فاش قلت لك انا كيفاش على ما تقول لك كفر معايا؟ لا راه انت كتدخلهم من هذا الشيء، راه كتدخلهم الشك انت في اليقين ديال انا ما كندخلش في حتى واحد، انا هادشي كاين لا، في لا، الدين كتدخل. في كتوبه. ولكن عندك افكار متناقضه، عندك افكار متناقضه، عندك اللي يدخلوا فيا الشك. عندك تناقض في الافكار وتضارب في الاراء، عندك بزاف ديال انا التناقض. هل اللي دخل فيا الشك هاهم وعندك هما ورايا. تناقض، عندك تناقض في اقسم الرأي بالله العلي وتضارب العظيم في الا الآراء. هادو هما. عندك تناقض في الراي وتضارب في الاراء. اخا بلاتي، كتامنوا بصحيح البخاري؟ كتامنوا بصحيح البخاري؟ عندك تناقض في الراي عقول وتضارب يا في هشام، الآراء. هشام كتامن بصحيح البخاري؟ عندك تناقض في الراي. عقول لي واش كتامن بصحيح البخاري؟ لا، عندك تناقض في الراي وتضارب في يا ودي الاراء. غير جاوبنا هشام. شوف الاحاديث ماشي هي القران. أفكار سليمه اصلا. دابا واش كتامنوا بصحيح البخاري ولا لا؟ وانت كنآمنوا أفكار بالقرآن. غير صحيحة. الاحاديث وليتي قراني يا البرقادي. دابا انا كنعطيك التفسيرات اللي كاينه في القران كلها كاين، كيقلبوا على العلماء كيلقاوها تما. واخا اعطيني شي مفسر اللي عجبك، اختار المفسر اللي عجبك. انا هادشي اللي عارف اخويا والحمد لله. شوف حنا الله ما شفناش وانت اختار، رسول عفوا، عفوا، وامنا عنوي. به. اسمعني، وعنوي، ما عنوي. شفناش، حنا ما شفناش وامنا بالله وملائكته نتناقش وكتبه في ورسله الدين، والقدر اجي خيره نتناقش في وشره. الحياه، نتناقش انا وياك في امور الحياه، اما الدين سير تناقش مع الناس ديال الدين. فينا هما؟ ما تجيش عند برقادي ما لا يفقه شيئا في الدين وتجي تبغي تغلق عليه، راه normal حنا غتهضر معنا في شي لعيبات حنا ما تنعرفوش ما غنجاوبوش وانا عليهم. تناقشكم في الدين اخويا باش ما يقيدوكمش الحياه. لا ما غاديش يقيدني شي واحد، هذاك حياتي الخاصه، انا بغيت نتقيد انت مالك؟ انا نتناقش انا وياك، طبري، نتناقش انا وياك في كاين امور طبري، الحياه كاين طبري. الدنيا. اما شكون تجي كاين، شكون كاين تقول البرقادي؟ طبري. طبري ماشي الطبري. طبري. طبري، المهم علينا. نجبدو الطبري نقراوه دابا. جبد الطبري. انا لا غتناقش معايا، تناقش انا وياك في الامور الدنيويه، اما هادشي ديال الدين جيب اهل الدين، جيب لي شي واحد واخا في الدين. نتناقشوا في الدنيويه، لا بالله. واخا نتناقشوا في الدنيويه. واخا نتناقشوا في الدنيويه. اجي دابا اخويا نتناقشوا في القانون شويه. ناقشوا في القانون، مرحبا. OK، دابا في القانون حبيبي عندك ان المراة ديالك، اسمع، اذا مشيتي مثلا لكندا وبقيتي في كندا اخويا هشام وخليتي المدام في الدار، اسمع، ورجعتي من كندا مورا عام ونص ولقيتي المدام ولدات بشهر وذاك الوليد حطوه لك في الحالة المدنية شويه، ذاك الوليد السي هشام كتنوض مع ماسيدينيه كتقول او هذا راه ماشي ولدي، راه ما يمكنش، راه الحمل عاد 9 شهور، هذه راه عام دوزات الحمل عام و4 شهور، ما يمكنش. تمشي دير التحاليل DNA، غتلقى الولد ماشي ولدك، ولد البورقادي. غتمشي دير دعوه قضائية في المحكمه، غتغير دير اسقاط النسب. غيقول لك القاضي حطيتيه في الحالة المدنيه، تقول لي ايه، يقول لك يدك فيه، عندنا في القانون ديالنا الولد للفراش وللعاهر الحجر. وصافي، يدي فيه، يدي فيه. وتربي ولد البرقدي. لا، ما نربيهش، يدي فيه، السلام عليكم. يا راه ولد البرقدي في ظهرك. عادي، خليه. أطلس. خليه في الحالة المدنيه. واش غتربيه؟ لا، ما غنربيهش. أطلس. هاني. والحالة المدنيه؟ ماشي مشكل، خليه هانيه. حتى انت بغيتي نديرك عندي في الحالة المدنيه، نقدر نتبناك. لا، دابا انا تناقش الصحه. انت انا تناقش معاك، حتى انا نتبناك، انت ندير في الحالة المدنيه. لا لا، نتمنى انا تنقول لك انا نقدر نتبناك وندير في الحالة المدنية ونصرف عليك. هي انا اللي فيها هو شنو كتقول في هذه الحاله؟ انا تنقول القانون الوضعي يتغير، DNA. انا تنقول القانون الوضعي يتغير. دابا انت تزدتي في الديانة مسلمة ولا مسيحيه؟ انا تزايد في الاسلام. دابا انت مسلم؟ انا لا ديني، ماشي مسلم. ما عندكش الدين؟ لا. دابا حنا الدين ديالنا كيحرم. بلاتي بلاتي. بلاتي هشام، خلي السيد يدوي. عاد تفكرت بعد واحد المغالطة دوزتيها، قلتي المراة حطاتو في الحالة المدنيه. المراة ما كتحطش في الحالة المدنيه، الراجل اللي كيحط في الحالة المدنيه. دابا الراجل الا بقى الراجل اكثر من شهرين لا لا لا، ما تحطش في الحالة المدنيه. الراجل اللي كيحط في الحالة المدنيه. واش من نيتك؟ اه، من نيتي، الراجل اللي كيحط في الحالة المدنية ماشي المراة. المراة ما عندهاش. غنسولك واحد السؤال. لا، المراة ما كتحطش في الحالة المدنيه، هي دوزتي تخربيقه. اطلس، اطلس. كيفاش تخربيقه؟ الراجل اللي كيحط في الحالة المدنيه. والراجل ما كاينش، ما كاينش، الولد ما يتحطش. على صافي، مرا ولدات شي ولد تدي تحطو في الحالة المدنيه، سميتو باه، سميتو باه، واش ما عنديش؟ عصبر. ما عندهاش الحق. شوف القانون اش يقول في هذا الشيء. n'a pas le droit، ما عندهاش الحق، ما عندهاش الحق. دابا عاشق القانون. ما عندهاش الحق. السؤال، الانسان دابا ملي كيموت اخويا اطلس فين كيمشي؟ كيموت. تقدر ديرو بسميتها، ما بسميت باه. ماشي سميتها صاحبي، تحطو بسميتك اصاحبي. والله ما عندهاش الحق تحطو بسميتي وانا ما كاينش، واش من نيتك؟ شنو هو؟ ما كايناش، يعني ما تحطوش بسميتي وانا ما كاينش. ممكن تقلب. ما عندهاش، ممكن انت تقلب، ما عندهاش الحق، بلا ما تقطر بعينك، ما عندهاش الحق. لا، واش ممكن تقلب؟ هاي التخربيقه هذه اللي قلت، وصافي، كل وحده دابا نوض تمشي تقول لهم انايا راه شي راجل سامح فيها ولا شي، دابا تمشي تقيدوا له. انت ما كاينش باش، ولا انت ما كاينش، انت ما كاينش. الله يهديك، الله يهديك، ها كتخربق. دابا هشام، هشام، غنسولو سؤال دابا انت، بلاتي بلاتي، الانسان ملي كيتوفى فين كيمشي؟ بلاتي نحيد، طلعت لي هذه العلامة هذه، بلاتي دقيقه. الانسان ملي كيودع الحياه. والله تتحطوا هشام. دابا بلاتي. تجربه شخصيه. بلاتي، الانسان ملي كيودع الحياه. بلاتي نشرحوا للبورقادي، بلاتي والسي هشام كتحطوا، انا نشرح لك، راه كتحطوا حيت هي راها مراتك. الزواج اللي جمع بيناتكم هو اللي تيثبت ان ذاك الولد ولدك. فهمتي يا خويا هشام ولا ما فهمتيش؟ واش استوعبتي ولا ما استوعبتيش؟ انت ما تعرفتش. لا، لو كان هادشي راه وقع لي. دابا جاوبني. وقع لي. وقع لك انت فاش بغاو يقيدوك، باك ما كانش وجا بغات امك تقيدك، كيفاش وقع لي انا؟ يا هادشي عرفتو انا وانا في عمري 30 عام. وقيلا مازال ما بقيتش انت اطلس الحالة المدنيه. انا ما بقيتش. دابا بلاتي بلاتي، سولني دابا، نسولوك دابا، الانسان ملي كيودع الحياة؟ وقع لي مع المراة. كيفاش وقع لي مع المراة؟ بغاش يجاوبني. وقع لي مع المدام. هشام، هشام، سول الله يرحم لك الوالدين. ودارت لك هادشي. هشام، سول الله يرحم لك الوالدين. ومالك على حالتك عليها معقد انت من ايوا واش غدير اخويا هشام؟ وراه ضروري من العقد الانسانيه. علاش هو مغطي وجهه، ما باقاش يبغي يبان؟ ها. علاش مغطي وجهك انت؟ اختي تنفتن بالزين اخويا البرقالي. راه باينة غير مسنطيحتك كتفتن بالزين. الله اخويا تنفتن بالزين. كتفتن فتول رويده حتى ولا شنو؟ آه. شوف من جبهتك باين زرق. انا بحالي بحال يوسف. انت باينة زرق كي gauloise باينة. والله اخويا الا بحالي بحال النبي يوسف. والله الا لا زرق كي gauloise، باينة فيك زرق. والله اخويا الا بحالي بحال يوسف. والله شتي انت يوسف؟ وبحالي بحالو بالزين. لا وشتيه؟ الوصف ديالو. وشتيه انت؟ الوصف ماشي شتو. لا دابا جاوبنا انت. شوف شوف، ما تهربش ليا من الموضوع. سولتك خاص دابا. دير عملية زرع بصح. بلاتي، الانسان اللي كيودع الحياه، الانسان اللي كيودع الحياة فين كيمشي؟ يموت. يمشي يخرج. اي راه حنا قلنا فين كيمشي. راه جاوبك، تيمشي. لا زعما انت شنو غير منين زعما بغيتي تقول لنا زعما ملي كيموت كيولي مشه ولا كلب وكتموت وتاكلك الدوديه. صافي، ما كيبقاش يتكون، ما كاينش ما هادشي انا ماش كنامن، تتموت صافي. وكيفاش تتخلقتي انت في هذه الارض والعيبات حي؟ وانا ما تخلقتش. شنو هو التعريف الخلق باش نتفاهموا؟ ودابا انت ما كتهرب، انت كتهرب من المواضيع، ما كتجاوبش. كيفاش؟ كتهرب، ما كتقولش من المواضيع. دابا انسان كيموت كيمشي صافي، ما كيبقى، صافي سالا الدور ديالو مشى. مالك اش تكون نسيتي يا معلم؟ اوكي، عندنا الذي يرجع هشام بلاتي. شكرا bro، شكرا. انت اجي اخويا هشام تقرا واحد شويه، اجي تقرا اخويا هشام بلاتي. يجي هشام نصحوا لي واحد المعلومة. عندنا هشام، انت المادة 16 من قانون الحالة المدنية المغربي وضحت ان المصرحين بالولادة والله ما بغى هم الأب يجاوبني قال. او الام ياك، او من ينوب عنهما شرعا اذ كان الاب غائبا لاي سبب كسفره للخارج، يمكن للام او اي قريب اخر ان يصرح بالولادة. يشترط الادلاء بالوثائق المطلوبة كعقد الزواج، شهادة الولادة، وبطاقه تعريف الام وغيرها حسب بلاتي. كل واخا حاله. نسولوك السي اطلس عاوتاني واحد هذا السؤال هشام. اخر. الله نسولوك واحد السؤال يطلق أطلس. الحالة المدنية. ماشي مشكل. سؤال هاني سؤال. ايوا أطلس، تربيو أطلس. البرقدي. هاني ماشي مشكل نربيه. هادشي اللي كاين. واخا نسولوك اطلس، انت دابا ما كتامن لا بحرام لا بحلال ياك؟ اه. تقدر تنعس مع امك واختك؟ علاش نخلي اختك اخويا البرقدي؟ لا ولكن انت ما كتامن لا بحرام لا حلال، علاش زعما نخلي اختك اخويا البرقدي تضيع ماشي ودابا حشومه. انت هربتي من الموضوع، لقيتك دابا. قول لي علاش انت علاش ما تقدرش لقيتيني؟ علاش ما تقدرش تنعس مع امك ولا اختك؟ ولكن امك اختك. دابا علاش وهي قالت ما كتامنش بالحرام والحلال، ياك امك كاينه واختك ونخلي كاينة، أمك ما وأختك. تقدرش تنعس معاهم؟ عطينا شي تفسير. ما تجاوب. نخلي امك اختك. انا نعطيك. جاوبني، أنا ما قدرتش. نعطيك، عاد إيه، جاوبني. جاوب. انا نجاوبك. لا جاوبني. انا غنجاوبك حيت دابا ما عجباتكش امك واختك، انا غنجاوبك دابا. انت انا البرقدي كنامن اخويا بالحرام وبالحلال. عاصبر دابا، انت كون ما كنتيش مسلم اخويا البرقدي تنكح امك. دابا الدراري كتغنكون كتبقاو راجل. تطلع دابا تتلقاو تمرضوني في les commentaires اصاحبي، دايرين بحال الخرا. طلع انا الامبراطور دابا فين انت نطلع في كتهرب من خرجتي الموضوع. فين دابا نطلع هاد جاوب. الامبراطور انت انا؟ ما وبغيت كتآمن يطلعوا لا واحد. انا في بالحرام السروال فين ولا نطلعوا؟ طلع عرفتي الامبراطور، كتامن طلع لا بالحرام لا الامبراطور. بالحلال فين ياك؟ نطلعوا؟ فين؟ علاش ما فين؟ تقدرش واه تنعس مع امك واختك؟ نطلعوا للسطح أحمر. نشر الحوايج. واه احمر أحمر. وحسبتيها شي 2000 مرة اصاحبي. طلع واه امبراطور، هشام. طلع امبراطور، فين نطلعوا في ترمتك؟ وهشام واحد بغا يطلعوا حمار حمار حمار. وماشي كيقول طلعوا فينا نطلعوا، ورجع اربعة طالعين ما عجبوش. ماشي مشكل ودابا البرقدي. خويا كلشي هشام جالس هشام ما كاينش. هشام قول لي ما يهربش لينا على الموضوع ويجاوبنا الله يرحم ومن الوالدين. ها انت ياك انت ما كتامنش بالحرام هذا ما والحلال. كتعرفوش انت، هذا راه هو ميسي المراوغات كله jonglage، ما تشد. جاوبني، لا جاوبني وغانا انا كنجاوب فيك، انا كنجاوب فيك. انت ما كتامن لا بحرام لا بحلال، علاش هشام. ما كتنعس؟ صباح على خير اخويا برقادي. دابا عاد قول لي. والله في راسك. قول لي نعم. دابا انت البرقدي كون ماشي الاسلام تنكح امك. لا ما كنتش كنامن بالحرام وبالحلال بحالك راه غنديرها، فهمتي يا ولا صاحبي لا؟ اخويا البرقدي عبقى مسلم وياك تفكر وياك. لا دابا انت وياك. يا حتى انت بغيتي شوف انا كنهضر وياك. عليك عليك انت. بلاتي. انت وياك. كنهضر عليك انت. اذا دابا انت البرقدي، اذا دابا انت البرقدي. والله انت هشام هشام هشام. جاوبني. هشام انا نجاوبك. اذا انت البرقدي دابا كتشوف في الكوزينة وكتقول لامك الاسلام حرم عليا نكح امي يا أمي. لا. والله لا يا شريف راه انت اللي كتشوفها. والله يتنكحك، هادشي كتقول دابا. دقيقة البرقدي دقيقة. وما ما بغيتش والله تتزمت بالله. أنا البرقدي. هشام واش عرفتي اش قال ولا لا؟ قال لك انا ما عنديش الحلال والحرام، قال لك غنكح امي. يعني كون ما كانش الحلال والحرام زعما كون كانت محلله راه ما شنو؟ ينكح امو. ما نعرف. وهو وراه الهضرة اللي كتقول انت راه الهضرة ولكن الا اللي كانت دايرة عند البشرية هاد اللعيبة هادي راه غيكون كلشي كيفاش دايرة عند البشرية؟ ولا السي هشام وعرفتي اش قال لي البرقادي ولا لا؟ وقال لي ولا ما كنتش انا دابا مسلم. نسولك دابا الحيوانات الكلب كيعيش مع امو مع اختو مع كلشي. واسمع هشام. راه كون ما كانش هادشي ديال التحليل والتحريم راه كان يديرها العالم، كان يديرها. يلا واخا هشام ممكن ندوي. دابا انت هشام، كون ما كانش حلال وحرام، كون ما كانتش حرام تنعس حرام انك تنعس مع امك، تنعس مع امك. كون ما كانش الحلال حرام، كون ما كانش الحلال وحرام وهذا الشيء. تنعس مع امك. واسمعني، خلينا نجاوب، ما تبقاش تقاطعني. دابا علاش انت كتهرب كون من ما كانش المواضيع؟ الحلال والحرام والاسلام وكيحلل ويحرم وكان كلشي كينعس مع بواتو، تكون انت تتنعس مع امك. اذا دابا هذوك اللي ماشي مسلمين تنعسوا مع امواتهم. ماشي قلت كل ما كانش مسلمين، كون ما كانش التحريم ديال هذا الشيء. دابا عمر بن الخطاب والصحابة قبل من الاسلام كانوا تينكحوا مواتهم. ودابا انت اللي خاصك تجاوب على هذا الشيء، ماشي انا. وراه انتم اللي سولتوني، قلت لكم الاسلام راه غادي نكحوا مواتنا. شريف. انا شريف. ما هضرتش على الاسلام، انا ما هضرتش. دابا انت علاش حنا هضرتوا؟ كندوي لك انت يا كشخص، انت ما الحلال كتامنش والحرام، بالحرام الحلال وبالحلال. والحرام. انت ما كتامنش بالحرام وفين كاين الحلال والحرام يا هشام؟ في الاسلام. ودابا جاوبنا انت، جاوبنا انت. في الاسلام. في كل شيء. وفي الاسلام فين كاين الحلال والحرام؟ كل شيء كاين الحلال والحرام. دابا تنهضروا في الاسلام، دابا انتم كتسولوا على الاسلام يعني. نسولك، شوف علاش كتهرب من المواضيع، كتملص منها. عقول لي يا هشام، عابلة البرقادي، دابا الحلال والحرام هو الاسلام. الدراري، دابا انتم كتقولوا طلع الامبراطور، فين طلعوا؟ فين ترمتي؟ انا كنعرف شي امبراطور، منين نجيب انا هذا الامبراطور؟ واحد ميخي وهشام. دابا انا دراري، منين نجيب اخويا الامبراطور؟ وميخي يا صاحبي. انا منين نجيب هذا الامبراطور؟ هات انا كيكتبوا لي، انت هم قبيلة. يا دراري، انا فين كنعرف هذا الامبراطور؟ منين نجيب؟ وميخي باك. ولكن انا ما تنعرفوش. هذوك يكتبوا يطلعوا، منين نجيبوا؟ منين؟ راه هذا تكون داير واحد abonné، يدير لك abonné باش تجيبو. انا منين نجيب هذا الامبراطور هذا؟ هاني هاني، skip، انت انا اخويا، انت. دابا بغيت نسولك، دابا انت علاش هربت؟ واخا واخا، انت وعاد صح لكم هذه المعلومة صح. دابا انت ملي كتجيب وعاد صح لكم هذه المعلومه. ملي كتجيب المرجعية الاخلاقية. وعاد نصحح لك المعلومه. بغيتي تناقشوا في المرجعيه، عصب نصح لك هذه. راك فاش تقول، راك فاش تقول يا البرقالي، الا ما كانش انت ماشي مسلم، يعني شنا هي الحاجة اللي تمنعك انك ما تنكحش امك؟ ودابا انت اللي سولناك هذا السؤال، انت ما الحاجة اللي ما تخليكش تنكح امك هي الوعي. شكرا اخويا هشام، يعني ماشي الحلال والحرام. لا، انت دابا انت علاش ما كتامنش بالحرام والحلال؟ علاش انت ما كديرش هاد القضية؟ صاحبي ملولي. هذا بدا يسب هشام. نسولكم خي البرقادي. برقادي بدا يسب هذا ميخي هذا هشام. خويا البرقادي، تحياتي ليك صاحبي. الله يحفظك. انا انا درت ليه mute اخويا هشام بلاش ما يطلعش. لا لا، استنى، جاوب ولا جاوب، ما ديرش mute. لا لا، الله سبني، لا راه الله سبني، مشي هو يعاود مورا الله. ناقش معاه، ناقش معاه، لا ناقش معاه. راه الله سب، ترى الله سبني العروق، يمشي الله ينعلم الوالدين. لا لا لا، دابا انت اللي بديتي كتسب شي نهار، سبيتك هشام شي نهار، ترى بديت تيسب ليا، يسب لي. دابا انت اللي سبيتي حاليا، انت اللي سبيتي حاليا. نجيب لك ال record تسمعوا تيسب فيا. صافي، واخا واخا، ياك وقع. نجيب لك دابا ال record دابا تسمعوا. واخا، وقع ما وقع، ما تبكيش وما تهربش، خليك تناقش معاه. وما غاديش نهضر معاه وما نهضرش مع حيوان، ما نهضرش معاه، عاد هنا. خليه خليه يهضر، خلينا نسمعوا الكلام شنو غيقول. وما غاديش نهضر معاه برقادي. انت ماكش القولون العصبي، شفتي طلع ويجيك القولون العصبي، مالك؟ واش نهضر مع سباب؟ وصافي، ما بقاش بغا يسبك، هو كيطلب منك سماحه، طلب منه خو سماحه. يلا واخا. سيغما يا سيغما، دابا نبين. ضربوا لي كل شهر الدراري، شهر ضربوا لي الدراري، انا راه معاه، ناقش معاه، ناقش معاه. ضربوا لي كل شهر الدراري ملولي، ضربوا لي كل شهر، ضربوا لي اخويا. شكون جايبو يلعب معايا؟ ملولي لا ما يلعبش معايا. ما انا ما مصيفط والو، انا قبلت انا يعني. لا ما يلعبش معايا. انت عادي، ماشي شو ما كيعنيش تلعب معاه ولا ما يلعب معاك لعبه. المهم دابا هو باغي يتحاور تا انا اللي انفصالي انا الدراري، لا ولا شنو الانفصالي؟ ولا وكلا الدراري. شنو هي الانفصالي؟ شو ما عليكم لا. شنو هي الانفصالي؟ شنو هي الانفصالي؟ شنو هي الانفصالي الاسطوره؟ ها؟ شنو هي الانفصالي؟ واخا واخا. انا ما الانفصالي. انا ما نسبك ما حتى شي حاجة. عقول شنو الانفصالي؟ شو شحال عندنا في ال live من قبيله، ها انتم شفتوا كبيس كي داير ولا هبط دين مو هذا ال live. ما قلت لك صيفط لي cadeau، ما قلت لك دعمني، هي كبس، راه غير j'aime، راه كدير like، راه كتقول هذا ال live زوين، كبسوا اصاحبي. حشومه. لا تكباس لا هذا الا والو. واخا واخا، نسولك. ملي كتكبسوا تبارك الله، شو على راه انا سولتك، انا قلت لي انا صاحبي تكباس عندي 100. انا انفصالي صحيح؟ شنو هي انفصالي يا خيي؟ نسولك انا الاول تنسولك. وراه انت قلت لي انا انفصالي. انا نسولك عاد جاوبني. وراه انت قلت لي انا انفصالي، شنو هي انفصالي؟ انا سولت داك امك القحبه اللي والدك في الطواليط. هو بدا. ديروا ليه mute، ديروا الكلب mute، خلونا نكملوا النقاش. ديروا الهرنات mute. البرقادي كتسمعني؟ دير معاك دير اخويا. هذا mute، دير لهاد الحمار هذا mute، دير. وعثمان وعثمان دير وعثمان ليه mute اخويا هشام وعثمان. وخليه يهرنط. وعثمان وعثمان. شحال زوينة انك باغي دير. نتسابوا ولا باغي نهضروا اصاحبي؟ بلا ما يحيدوا نهضروا معاه عادي. عثمان اصاحبي، عثمان الله يفاتح هادو اصاحبي ماشي الدراري تكاو عليه، تكاو عليه الدراري، تكاو عليه الدراري، تكاو عليه الدراري، وعثمان الله يهديك اصاحبي. تكاو عليه الدراري، تكاو عليه الدراري، عافاكم، تكاو عليه، تكاو عليه. هو هذا شكون اللي اللي قال لك جا؟ قطع شكون اللي جا؟ الاتصال. شكون اللي جا السيارة؟ تكاو عليه الدراري، تكاو عليه. يلا وليدي، تسحبوني دابا راه كنسمعوا، عرفتي عنده تما كلشي تيقول ليه برافو، باش تعرف بنادم مكلخ، عزيز عليه، عزيز عليه يسمع السبان. يا ساد لي المايك و شوف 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 اخويا هشام، شوف شوف الاخلاق، شوف الاخلاق الدراري، داير لي mute، شوف الاخلاق. اش بان لكم في الاخلاق الدراري؟ شفتوا الاخلاق ديال المسلمين؟ شفتوا الاخلاق ديال المسلمين؟ شفتوا شكون تيمثل الاسلام؟ شفتوه ولا ما شفتوه؟ دابا الاسلام دابا صحيح، حيت الاسطورة كيسب، حيت الاسطورة قال لي الله ينعل الطيط والطيط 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 ديال اماك، يعني الاسلام صحيح اخويا هشام. ودابا راه عاجبهم الحال الدراري، شوف المسلمين دابا عاجبهم الحال. خلاص داكشي اللي كاين، المحبة حبيبي والله تدير المحبة الله. انا دابا بغيت نعرف، عرفتي شي اخو هشام، واش عرفتي شي بعضينات عنده يا دين الرب تيقولوا لي عطيتيه، باش تعرف بنادم اصاحبي القاطع. دخل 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 بتليفون اخر اللي عنده ال live، دخل تسمع، دخل قبل ما تدخل تسمع عنده، شوف شي واحدين اش تيكومونطيو ليه تما. يلا عبر ود القحبه على قلبك، عبر. والله الا عجبهم الحرارة تينا نشوف انا الدراري، راني كاين عنده هو في ال live باش تعرفوا. ترى نشوف بنادم اصاحبي عاجبو الحال اصاحبي، بنادم واحد شمكار تيخسر في الهضرة، بنادم عاجبو الحال حق ربي، باش تعرفوا بنادم فين واصله الصح، شوف بنادم فين واصله الدراري. قال لك حنايا غادي كبيس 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 طيارة الدراري، شوف. قال لك حنا بغينا نزيدو لقدام حنا. ما إلا جاش انا ما يطيبش. باش تعرفوا واحد القضية، اوروبا شتا شاده عندنا اوروبا ولا لا؟ شتو الدراري اش كاين في اوروبا؟ حثالة المجتمع هي اللي كاينه في اوروبا، باش تعرفوا هاد القضية، حثالة المجتمع، باش تعرف اوروبا اش هازه علينا الدراري. راه والله الا باز لدوك الناس. والدليل سيروا شوفوا الحباسات ديال اوروبا شكون اللي فيهم، راه عارف هاد المخيات هادو، هاد المخيات باش عامرين الحباسات ديال اوروبا، هاد المخيات هادو، راه هادو دوك الاوباش، اوباش. عاود ال live، عاود ال live عثمان، عاود ال live. تكاو عليها عاود ال live الدراري. اصاحبي، علاش كتبقى تدير؟ لا عاود ال live. تكاو عليها الدراري. عاود ال live اصاحبي. كلشي عنده الدراري، كلشي. انا كاين فين؟ انا كاين في افغانستان اختي. وجه الشا. تبان لك اخويا هشام دابا فهادشي؟ هشام كتسمعني؟ كتسمعني يا هشام؟ اسمع. تبان لك اخويا فهادشي دابا؟ شنو بان لك اخويا هشام فهادشي؟ قال لك انت اللي سبيتيه. انا اللي سبيتو. قال لك هو طلع يتحاور معاك وانت سبيتيه وتا هو تيسبك دابا. بلاتي بلاتي، قول لي امتى طلع، قول لي واش طلعتي انت وياه وسناء ياك؟ قول لي اول مرة طلعتي معاه انت وياه وسناء. ما عرفتش اخويا. قول لي اول مرة طلعتي انت وياه وسناء. شفت والو انا. هكاك هكا جيت تسمع هشام، جيت تسمع، ما تتعداوش على الناس. جيت تسمع هشام، انا سبيتو ياك. الله يرحم الوالد، دريت كبيس اصاحبي. انا علاش مشيتي؟ يلا بغيت تطلق لي ال record ديالو، علاش مشيتي؟ انا تسمع ال record ديالو، ما نكذبوش، كلشي عندنا ال record. لا record لا والو. طلعت انا سناء صديقه ديالي كيما انت صديق ديالي. السلام عليكم ورحمة سكتي الله. يا سيدي. بغيت نبارطاجي معكم هاد المادة. سناء صديقه ديالي. صيفطت ليا، طلعت معاها، كاين هو معاها. طار ال live، طار ال live. وقيلا طار ال live. طار ال live. قلت له هبط ال live ما تيسمعش، قلت له هبط ال live. انا هو اللي بغى. انا سناء صديقه ديالي. تندوي وقالت هو يشوفني هو يتكرس. عثمان ما تيسمعش. اسمع. شوف دابا اجي نقول لكم، دابا انا حرت نسبو. حنا باغيين نخلقوا موضوع، اما نسب راسنا نسبو من هنا حتى لغدا. نعز لكم الدراري كاملين. اللي ما تيبغيوش يفهموا، اللي ما تيبغيوش تفهموا، راه السبان ساهل. انا عارفك واعر، كيما انا كنماركي عليه ماركي عليا، كنلعبوا ال game كلاشات. حنا كنتناقشوا في نفس الوقت البيوت. اما السبان ساهل، نبقاو نتسابوا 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 نتساب معاك 24 ساعة اللي عيا. ولكن شنو ما يمكنش اصاحبي. دابا المشكلة صاحبي راه كيتفرجوا فينا عائلات اخي هشام، كيتفرجوا فينا عائلات الصح. ما يمكنش اصلا كيتفرجوا فيا ناس، باش تفهم اخويا هشام عشان ما تخسرش الهضرة، كيتفرجوا فيا ناس مع عائلاتهم. واحد طالق ال live ديالي في التلفازه وكيتفرج هو ومرته واختو، وبدا يسمع في تخسر الهضرة. اخويا واش normal؟ راه ماشي normal، راه ما خدامش هادشي هذا. راه واني هما دابا هادشي هذا منين جا؟ جا من هذوك اللي طلعوا. فينا هو صاحبي؟ ما عنديش انايا هاد السيد هذا اللي كتقول لي فينا هو. شكون هذا؟ هو شكون هذا؟ وطلع واحد ميخي، باش تفهم راه غادي يطلع. يلاه كان عندي واحد ميخي مكلخ. سير الامبراطور حل ال live وصيفط لي سير. لا راه ما نطلعوش، راه ما غاديش نطلعوا معايا. ناقش معاه. لا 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 تناقش مع مكلخ. ناقشوا مع كلشي. لا هشام، يلاه كان عندي. بغيت تسمع السيد اكلخ انسان كنعرفو. بغيت نسمعو انا اش كيقول. بغيت تناقش مع انت، تناقش مع انت. لا سمعت انا الهضرة. لا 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 كنت تناقش مع انت نمشي انا. وتناقش معاه وحنا كنسمعو. انا نتناقش مع واحد كيسبني يا هشام اصاحبي. ما غيسبش. لا ما كاينش، ما غيسبش، ما نتناقش مع واحد كيسبني عاد تهنا. ما غيسبكش اصاحبي. شو هشام صديق ديالي ياك، تناقشت معاه البارح عند بدر، اكلخ انسان على وجه الكره، تناقشت معاه عاد تهنا بلا ما تطلعوا اخي هشام. اجي نتفاهموا، راه ما يطلعش معايا وما نتناقشش معاه، مكلخ ما عندي ما ندير بيه. عاد تهنا. اجي تسمع، اجي تسمع. اجي دابا باش نتناقشوا مع هذا. اسمع. الرب يسوع يبارك الجميع. واحد كيسب وانا كتجيني ال signal، علاش نوض؟ signal ولا؟ ما جاك لا signal والو، ما جاكش نتايا. لا جاني قالوا لي قطع اتصال ولا الغاء ولا عيبه صافي خاصك هو ماشي انت، بلا ما دير الغاء ولا جا في ال signal هو. هذيك السنة تطلع لك بان هذا راه جا ال signal، بغيتي تهبطو يمشي بحالو. وفين وصلوا؟ فين وصلتوا؟ حسيت يسب مشى له ال live، مشى له هو ال live الاخر. دابا علاش انت كتهرب من المواضيع ديما؟ علاش؟ شوف لنا شي فقيه، شوف لنا شي فقيه واش كاين تما عندكم. علاش بغيتي نسدو معاك؟ شوف لنا شي فقيه. ودابا جاوبنا انت دابا قلت كيف كتعرف ما كتعرفش الحرام وكتعرف الحلال، وكيف يعقل انك انت ما تقدرش تنعس مع امك ومرتك؟ شنو اللي خلاك هادشي ما واش دابا الا ما دابا مثلا ما عندناش واحد الحاجة حرام؟ لا لا شوف ما تهربش انت كشخص كندوي معاك انت عقلي عقلك العقل الوعي. لا لا، العقل. باش كتامن بان العقل الوعي. كاين. العقل راه عند الحمار. عرفتي ان عندك العقل. شنو حنا الفرق بيننا وبين الحيوان راه ماشي العقل، الوعي. اما كاع الحيوانات عندهم العقل، الدماغ، العقل. انت اخويا، انت انا اخويا هشام، دابا هذه القضية ديال نكاح المحارم اصلا حنا كبشر كنقبحوها. عطينا اخويا اللي كتعرف هذا العاشق الخيل، يلا عطينا. حنا كنقبحوها علاش؟ حيت تربينا ان اي واحد تينعس تيدير علاقة جنسية مع المحارم ديالو، اي واحد تيدير علاقة جنسية مع المحارم ديالو كنقبحوا عليه هذا الفعل هذا. لا ولكن انت ما كتامنش بهذا الشيء الحرام الحلال. وكنشمأ اخويا هشام، اخويا ابو خالد دقيق، كنشمئزوا من اي انسان يفكر انه ينكح مو. هذه الفكرة هذه غير التفكير فيها مصيبة. سوق سؤال. واش الرجل رب الاسرة واش يقدر يشتهي البنت ديالو ولا ما يشتهيهاش؟ الا كان مريض. واخا ما يكونش مريض يشتهيها، الغريزة. شنو هو؟ يقدر يشتهيها، الغريزة، ولكن الوعي والادراك هو اللي كيخليه ما يديرهاش. كيفاش الوعي اخويا هشام، اخويا هشام؟ غنسولك على في المجتمعات، في جميع المجتمعات في العالم ما عمرنا سمعنا راجل داس في بنته. مريض. لا، كاين اللي ما مريضش ودارها، غريزة. لا، على المرضى شنو هو؟ انت اخويا هشام. قبيلة قلنا لك. الغريزة. اولاد اخويا هشام. راه الغريزة، النفس الامارة بالسوء. راه كتشوف بنتك، يقدر يقول لك تشوف بنتك وتقول تبان لك ترمى، وتقول ترمى، وتقول اعوذ بالله راه بنتي هذه الدور. راه العقل ديالك اللي الوعي ديالك اللي كي maîtriser. اما الغريزة تخليك تشوف الترمى. علاش كيقول لك بان البنت ما تجلسش معريه قدام باها؟ باش ما يتشهاهاش، حيت الاب يقدر يتشهى بنته، ولكن النعمة ديال الوعي هي اللي كتخليه ما يديرش داكشي. دابا اخويا هشام، الا كانت بنتك حداك عريانه تشهاها؟ اه، تشهاها. ماشي الله انت يرزقك. تشهاها، انت باغي، ماشي بالادراك ديالك، الغريزة ديالك، ولكن الوعي ديالك كيقول لك لا، بنتك هذيك كتقول. اخويا هشام، راه ريكورديو عليك هذا الشيء هذا. راه اخويا هشام. ريكورديوها اصاحبي، هذا الواقع اصاحبي، واش مني؟ كيفاش راه الفطرة السلبيه، يعني انت الفطرة اخويا، يعني انت الغريزه. اخويا الفطرة السلبية هذه اصاحبي، ما تبقاش تحمقني اصاحبي. يعني انت اخويا هشام. دابا نسوق، دابا انت بنتك تعرف لابسه سلاكه. نقول كلمه. سؤال غنسول. عاود نقول كلمة. لا، انت غنسول، انا اللي كنهضر وانا غنقول مازال كنهضر في كلمة. الموضوع. انا مازال كنهضر في الموضوع. دابا انت بنتك على هذا القبال، دابا انت بنتك تقدر تجي تنعس حداك في هكا عريانه عادي، تعرق الوانيه وتنعس حداك عادي؟ كيفاش قلوانيه؟ واش لاباس ولا؟ بنتك تقدر تدور حداك في الدار بلا حوايج عادي؟ كيفاش بلا حوايج؟ وعادي تدور بلا حوايج، مالك؟ رباها انت. راه احتراما انها غتلبس حوايج. لا، ما علاش احتراما؟ باش كتعرف شنو الغريزه. الاحترام؟ شنو لا، ماشي الاحترام؟ الغريزة. ايوا الغريزه. لا، شنو احنا الاحترام في رجعنا. نظرك باش عرفتي انك كاين صاحبي احترام؟ شي حاجة. ياك ما كتعرفش. عابلة يا اخويا تصور. عابلة هشام. ملي عادي بنتك تدور قلوانيه عابلة حداك عادي. هشام، عابلة هشام، باش نتفاهموا، انت واد البرقالي، دابا انت واد البرقالي فاش كتمشيو للبحر ولا تمشيو la piscine، العيالات الدريات لابسات. ما على piscine، كنهضر على الدار، انا في الدار، في وسط الدار. عاصبع. ما هضرش انا على piscine، في وسط دابا المرة دارك. اللي في la piscine عريانه ولا ما في وسط عريانه؟ دارك، في وسط دارك، في وسط دارك، واش شكراً بنتك خير تدور أخويا. واش في وسط دارك بنتك تدور عريانه حداك؟ وعاد دابا اسمعني. واش جاوبني، ما تجاوبنيش. اسمعني دابا اخويا هشام. جاوبني، جاوبني، واش اسمعني يا صاحبي. واش بنتك تقدر تدور عريانه حداك؟ اسمعني يا هشام اصاحبي، واش ممكن تسمعني؟ ما غنسمعك، جاوبني ونسمعك. واش دا جاوبني ونسمعك. والاحترام اصاحبي. علاش والاحترام. الاحترام؟ علاش غتحترمك وانت با؟ علاش غتحترمك؟ عادي، انت ما غتشهاش، علاش وراه الاحترام؟ هادشي تربينا عليه هي. قلت الحياة عيب، علاش؟ حيت الغريزه، حيت غتشوف المفاتن ديالها، حيت غيمشي بالك للغريزه، alors داكشي. لا لا، هشام هشام هشام، ما نسولك تبقاش انت دابا ملي تغنى. كتجيب مرجعية ديال غريزة. الاخلاقية ديالك. واخا عابلة يا الوعي اللي خويا. كيخليك انك ما ديرش داكشي. هذه ملي كتجيب مرجعية ديال اسمعني الاخلاقية انا ديالك. برقادي دقيقه، الله يرضي عليك. علاش شي اب كيكون سكران فاقد الوعي كيقدر يدوس في بنته ولا في امه؟ حيت ما كاينش في الوعي ديالو. راه الوعي اللي كيخليك تدير حاجه، اما الغريزة ما تخليك دير كل شيء. عافاك اخويا هشام، واش ممكن ندوي؟ اه، دوي، تفضل. عطيني الفرصة ندوي. هيا. دابا انت فاش كتمشي la piscine تيكونوا الدريات عريانات. الغريزة ديالك كتبقى غادي وقايدو قدامك. ماشي الغريزة اللي تبقى غادي منوض، ولكن كتشهى عقلك، النفس الامارة بالسوء، كتقول شو على ترمى، شو على بزازل، شو هذه زعره. لا، النفس اماره بالسوء، غريزة مزروعة فيك لداخل، ماشي انا اللي دايرها، انا داير هكا، ال programmation ديالي دايرة هكا. اي انسان داير هكا، اي انسان سوي، راجل عنده واحد التستوستيرون في ذاته وعنده الغريزة الرجوليه، ما تقوليش ما فيه. الا كنتي لوبيا، لا كنتي لوبيا ما نعرف. اما كرجل سوي غتشوف ترمه غادي تمشي بالك مع الترمه. دابا اختك فاش كتلبس المزير مثلا؟ ما كتلبسش اختي المزير. فاش تلبس مثلا الكيطمه؟ اختك انت كتلبس المزير. فاش كتلبس الكيطمه؟ فاش كتلبس اختك انت الكيطمه؟ هشام، راه تناقشوا، راه قلتي انت. وانت اختي شتيها باش تعطي بها مثال. دابا هضر على راسك، هضر باللسان ديالك. اختك ما كتلبسش. اختك انت فاش كتلبس الكيطمه والمزير؟ ورانا كندير لها اسقاط عليك. محتجبه، اختي محتجبه دايرة الدرة. صيفط اخويا. وراه انت اللي قلتي هذا الشيء اخو. وانا اللي قلت لك. راه انت اللي قلتي. بلاتي من تصيفط جوله، بلاتي من تصيفط الجوله، نديرو نقادو الجوله. راه انت اللي قلتي. وانا قلت لك شنو كاين. راه انت اللي قلتي يا صديقي ان راه انت اللي قلتي بان زيد قول لي، زيد قول لي. انت قلتي ان ما يمكنش، كي غنشرح لك. انت قلتي ان المراة الا كانت حداك لابسه، بنتك اللي لابسه حداك، غادي تجيك الغريزة عليها. ماشي لابسه، قلت لك دابا انت كتقول بان الراجل، قلت لك واش الراجل يقدر يتشهى بنته؟ قلت لي لا. قلت لك alors بنتك تقدر تدور حداك عريانه؟ قلت لي لا، خاصها الاحترام. ايوا ها هي علاش غتحترمك؟ حيت الغريزه، حيت بالك غيمشي شي حوايج اخرى. قبل ما تطلع الامبراطور البرقادي، قبل ما تطلع هذاك ميخي، باش تفهم. شكون هو بعد ما عرفتش. قبل ما تطلع هذاك ميخي. شوف اطلس، طلعوا نسمعوا اش غيقول. لا لا هشام، بلا ما علاش كتخاف منه؟ علاش انت اي واحد؟ ما بغيتش نرفع راسي مفروع. 4 السوايع انا كنتناقش مع مكلخين. عافاك اخي. علاش خويا انت غتفرض علينا؟ انت اللي مكلخ، افكار ديالك رجعيه. شنو هو؟ انت افكار ديالك مكلخه، كتقول مكلخين 4 السوايع، حنا مكلخين. انا دابا قلت لك انت مكلخ. انا الذكاء اللي عندي ما عندكش انت. واش انا قلت لك انت مكلخ؟ وكتقول 4 السوايع كنتناقش مع المكلخ. 4 السوايع انا كنتناقش معاه البارح. وقول لي كنتناقش معاه، ماشي مع المكلخين. ومكلخ. هو هضر عليه. ولا بلاتي، كنهضروا دابا بلاتي، ما كيسبكش الانسان. شنو هو؟ ما كيسبكش. كيسبني. علاش؟ دابا تيسبني. الا جبت لك دابا record قال لي يا ولد العاهره، وقلت لي يا ولد العاهره، وقال لك لا ما قلتهاش، وتيحلف والله ما قلتها. هو صافي كيحلف، يعني ما كاين والو. باش تفهم. غير زلقلو، غير زلقلو، غير زلقلو. زلقات له انسان. زلقلو على طلع باش تعرف راه ما غاديش ندوي معاه وغندير باش تعرف هذه القضية راه. حبس الجولة هشام، حبس هشام الجوله، الله يحفظك. وما طرحنا شي جوله. راه ما كتناقش مع الحيوانات باش تعرفوا هذه القضيه. هو دابا انت كتسبوا على الغيبة ديالو، انت كتسبوا في الغيبة ديالو. الحيوانات ما تتناقش معاهم. دابا جاوبني يا هشام. ولكن راه من الانسانية دابا جاوبني يا هشام. الانسان بحيوان وانت كتامن. وحيوان حيوان حيوان. من الانسانية انك كتامن بالانسانية وبالحريه. جاوبني يا هشام. انك تشبه الانسان بحيوان، هذه اهانه في حق البشريه، اهانه في حق الانسان. هذه كتقول انت واحد الانسان كيامن. اش خليني ندوي هشام يا صاحبي. بالحقوق وبالحريات. وخليني ندوي هشام. هذه اهانه هذه. وخليني ندوي. في الراي ديالك. خاصك تحبس الجولة الدراري اللي غنقبلوه. قلتي يا هشام انه انت بنتك الا كانت عريانه تشهاها. واش دابا الا ما تشهاها؟ الغريزه، لان النفس الاماره. ولا ما كانتش عريانه ما تشهاهاش؟ الا كانت مستورة ما تشهاهاش، حيت المفاتين ديالها ما يغريوكش. كيفاش هاد المستوره؟ اشرح لي هاد المستوره. صيفط اخويا، قول لي مغطيين ترمتها مغطيه. قول لي صيفط الامبراطور نشوفوا. لازلها مغطيين وترمتها مغطيه. قول له صيفط الامبراطور. ولا كانت لابسه garçon soutien ما تشهاها؟ اه تشهاها، ماشي انت غتشهاها. راه ما بغاش يفهم. واش صيفط لنا الامبراطور؟ لا ما بغيتيش تفهم. يلا كتبوا لي، قول لي صيفط البرقادي. هو هذا الامبراطور ياك؟ مرحبا. حتى هو ما دايرش التصويره. حل الكاميرا، حل الكاميرا. حيد الماسك. السلام عليكم. حل الكاميرا هشام، خلينا حنا ندويو. تفضل تفضل النقاش بلا ما تهرب، تفضل النقاش. انت انا هشام يحل الكاميرا ندويو معاه. تفضل النقاش خويا هشام. خويا ما تسبوش، الله يرحم لك. لا البرقادي يحل الكاميرا ندويو معاه. لا ولكن اسمح لي، حتى هو غتناقش معاه بدون ما صافي صافي، هو يحل الكاميرا عادي، ماشي مشكل. تحيد الماسك، علاش انت داير الماسك؟ اول شيء هشام البرقادي تكمش واحد شوية. نتكمش انا سروال هو مع السيد. الكاميرا كيما حنا حل الكاميرا. انا واخا ممكن على الماسك وداك الشيء، ولكن راه ما يقدرش يحيد الماسك. نهضروا بالمنطق، هو عارف راسو كيعيش في واحد المجتمع اللي هو ضده، راه غيحيدو، راه يدير fin ديال حياته، راه باينه. نعم، ممكن نتكلم بدون مقاطعه؟ حياك الله بعد اخي هشام، خويا البرقادي. وحل الكاميرا. خليني نتكلم. يقول لك وحل الكاميرا. خليني نتكلم. حل الكاميرا هشام، ما حلش الكاميرا. يلا خلينا نتكلم بدون مقاطعه، راك باغي تهرب. هشام باغي غير تهرب. هشام انا تناقشت مع صاحبي. صاحبي في هاد اللايفات بناقص هاد المناقشات معاكم اصاحبي. يحل الكاميرا، يحل الكاميرا هاكوك. يلا دور عند امك، بقى انت والبرقادي تما. يا ولد. امك، انا ولد امك. يلا بقى انت والبرقادي تكمشوا تما. حل الكاميرا نتناقش معاك، ما حليتيش الكاميرا ما نتناقشش معاك. سالينا الموضوع. يلا بقى انت والبرقادي تكمشوا. هاد الخرا ديال والو، هاد الحماق هذا اصلا ما بقاش يجي، ولا جاي يبقى يفرض علينا الراي ديالو. لا ندير انا لا غيجي ال live يحترم ولا يدور يتقود اي واحد. اصاحبي ما تبقاوش تحمقونا اصاحبي، وكتجيو تخسروا لنا لايفاتنا. اللي ما بغاش يتناقش ما يتناقش صافي، ما يجيش يحمقني شي واحد بشي حاجه. انا كنديروا live ديالنا، انا باغي نتحاور، انا باغي نتناقش مع هذا السيد هذا. دابا اخويا هشام هو عنده شي live ديالو ما بغاش يدير شي حاجة ما يديرهاش في live واحد. دابا هو مسلم اخي هشام. حل الكاميرا، حل هو الكاميرا ولا تنتناقش مع ChatGPT باش تعرف هشام. والبارح ورا 4 السوايع واخونا تيكذب، تنقول ليه اشريف وحل الكتوبه تنقري فيه، خونا تيكذب تيكذب. حل الكاميرا ورينا اش كدير، والو. تيسول GPT، والو والو، ما كاينش جواب. كاين غير اخان في اخان في اخان. اللي خفت منه ها انتم. واش انا خفت منه الدراري؟ غدا دخلوا la chaîne YouTube، live بيني وبين بدر هاري فيه 4 السوايع، 4 السوايع نقاش كان فيه هذا، وكانوا بزاف ديال المسلمين. سيروا تفرجوا وحكموا، ديروا ورقة وستيلو، شوف ديروا الورقة وستيلو. داك الشيء فاش زمطني هذا السيد هذا، جيو طلعوا لعندي، طلعوا لعندي قولوا لي راه زمطك في كذا، نجاوب زمطك في كذا، زمطك في كذا، زمطك في كذا. هادشي كنعرف. سير تفرج، دير كتب اطلس بالفرنسي، اطلس بالعربيه، دخل تفرج وحكم. راه فاش كنتناقش مع هشام راه نقاش ديال الاخوه، فاش كنتناقش مع الحياة هضره اخرى. ما كتبقاش هادشي اللي كتشوفوه هكا. سيروا تفرجوا في الشيوخ، في رجال الدين. المهم ما عليناش اخويا هشام، باش نشرح لك واحد القضيه. ما بغاش يدير، شوف شوف الدراري، ما تبقاش يقول يطلعوا، يمشي يدير ال live ديالو، ولا بغى يطلع معايا يطلع معايا صافي. ما يجي عندي حتى شي واحد ال live ديالي انا، حتى واحد ما يعاود يجي عندي، ما يجي عندي حتى واحد. كاع يخسر لي ال live ديالي، ما عندي ما ندير به. ما يجي عندي حتى واحد، ما يجي عندي حتى واحد صافي. نسى اخويا هشام سكيبي. اللي بغى يتناقش يمشي يتناقش معاه في ال live ديالو. انت انا كنكبروا بنادم وحتى واحد ما كيكبر بينا صاحبي، وتتخسروا لنا ال live. لا صاحبي، انا ال live ديالي مادام طالع الا الناس باغا هادشي اللي كندير، ما يجيش واحد اخر يخسر لي live. فاش نشوف انا المشاهدات هبطوا نعرف الناس ما بغاوش هادشي. انا اناقش، النقاش هو هكا. نسب ونعرق له حتى الغدا، ما كنعرفش نسب. هاك اسمع اسمع هشام، اسمع اسمع اسمع، ضحك شويه، ضحك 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 ضحك، اسمع اسمع. انا واحد دقيقة نطلق الصوت، غادي تشوف مع هو جاي وباغي يتناقش ويفرض علينا ويدير الكاميرا وما يديرش صافي، دير الكاميرا. المركز الثاني من المرتبة غتولي اخويا. هشام هشام، ضحك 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 ضحك، اسمع. دابا اخويا الشينوي، انت شاركتي في واحد السباق ياك؟ انا اللي سبقتي صاحب المركز الثاني، اش من المرتبة غتولي اخويا الشينوي؟ سبقتي المركز الثاني؟ اه. غتكون انت الاول. ما قالش، ما سمعتش ما سمعتش. سبقتي. انت انا تسمع السؤال، اسمع، حاول تسمع، حاول اسمع اسمع. وقتي الثاني شنو غتكون؟ اسمع اسمع. دابا اخويا الشينوي، انت شاركتي في واحد السباق ياك؟ وسبقتي صاحب المركز الثاني، اش من المرتبة غتولي اخويا الشينوي؟ سبقتي المركز الثاني؟ اه. سباق شنو؟ غتكون انت الاول. دابا سباق ياك، وهو الشينوي سبق ذاك صاحب المركز الثاني، اش غادي يولي هو؟ غتولي انت الثاني. قال لي لا، هو الاول. خديتي له بلاصتو. قال لي غيولي هو الاول. انت ما سبقتيش الاول، سبقتي الثاني. اسمع اسمع اسمع، وتيبرر تخرج العينين غلط وتيخرج عيني انه راه صحيح. اسمع اسمع. هذه ما ردتيهاش، هذه piège، هذه ماشي شي حاجه، هذا ce sont des pièges. اسمع. والله الا ناضي اخويا الشينوي، والله الا ال IQ طالع، قربت ال IQ طالع. واش غلط؟ واه هو هذا المركز الثاني، كنت سبقتي المركز الثاني زعما. اي واحد يطيح فيهم اطلس هاد les questions pièges. Les questions pièges اي واحد يقدر يتقول فيهم عادي. راه دابا الاشكال ماشي اي واحد يتقولب، وراه تيدافع على الغلط ديالو. اسمع دابا، خاصك تسمع، الانسان تيدافع على الغلط ديالو، اسمع. يعني انت تكون في الاول. دابا عرفتي علاش اخويا الشينوي ما غتفهمش الروس حال دابا مرجع. دابا ماشي الاشكال. خصك تعرف الصيغة اللي انا الفهم اللي فهمتها صاحبي. قلتي سبقتي المركز الثاني، دابا حنا عندنا الاول والثاني والثالث، انت لا سبقتي الثاني ما معناه؟ ها انت غتجري ياك. ما كنهضروش على الثاني ان الانسان خليتي راجل وطلعتي هذا الميخي، خليت راجل وغنطلع مع هذا الميخي. علاش ما كنعرفوش انا شكون هذا الامبراطور هذا اللي يجي يبقى يفرض عليا الراي ديالو؟ طلعني ما نحلش كاميرا ما نديرش، ما يجيش يفرض عليا شي واحد الراي ديالو. طلعتي قلنا لك حل الكاميرا، حل الكاميرا والسلام عليكم، بلا ما نبقاو نجبدوا بلاستيك. انا راسي طبوخ، انا حل live باش باغي نضحك ونشط ونتحاور وكذا. جاي بنادم قلنا لك حل الكاميرا، طلعتي اخويا قلنا لك حل الكاميرا، احترمنا حل الكاميرا، حل الكاميرا وهضر معنا. ما يبقاش يطلع معايا بنادم اللي غادي هو بعدا غادي الماسك وراح حل الكاميرا، حل الكاميرا يطلع لنا بنادم بسرعة، هذه حاجة عادية شو يطلع بالتصوير. دابا مثلا حل الكاميرا، حل الكاميرا. دابا انا اخي هشام عندي عذر، علاش انا ما تنبينش وجهي؟ انت كمسلم شنو العذر ديالك؟ انا عارف علاش. وهو كمسلم شنو العذر ديالو؟ العذر ديالو شنو هو؟ العذر ديالو هو انه شاد التليفون تيسول في ChatGPT. انا كنسول سؤال، هو اش تيدير؟ تيسول ChatGPT، تيقرا عليه داكشي اللي في ChatGPT وتيقول لي هاك. علاش فرض عليه الكاميرا؟ علاش يفرض عليا يجي عندي ال live ديالي؟ يلاه انا نجاوب قد خو سؤالك. علاش فرض عليه يحل الكاميرا؟ وعلاش يفرض عليا يجي يطلع يهضر معايا في ال live ديالي؟ ما يجيش يطلع عندنا كاع. علاش يفرض عليا بانه يطلع؟ علاش؟ شكون هو؟ شكون هو؟ صافي هذا فاش يكون حل ال live ديالي يمشي عنده يتحاور معاه. بلاتي نديرو حل. جيبوها هشام، جيبوه ماشي مشكل. جولة، انا اللي جولة. ها هي جيبو واني شوف انت الحكمة، ما تجي مني ما تجي من جهته، انت حكم. كيفاش تطعنينا للجوله؟ كيف تطعنينا bro؟ ديك الوسطانيه، برك الوسطانيه. راه كاين واحد السهم الفوق. سهم الفوق؟ برك في الوسط واحد السهم تلقاه كاين الفوق. لا ما عطينيش. عطينك انت؟ صافي هاي. ناضي. انت انا بلاتي خما تطلعوا، بلاتي. غادي انت تكون الحكم. ديك التصارى انت جاهل ولا تخربيق؟ لا. دقيقة لواحد. راه عرفتو سبني مني مشيت، هانيه غير على وديت هادو اللي عند هشام اللي تيقولوا ليه طلعوا باش يعرفوا الناس حنا راه ماشي خايفين، لا راه على الكلاخ. دابا هو شوف بسم الله، بلا تهرب ما والو. لا عاش بوقالي ما تدخلش، ما كيسبكش يا صاحبي، بغيت يعطيك بعض الاسئلة دينية. حوار في صحة الدين بكل احترام وادب. هذا راه كيخاف من هذا قاري واعي عليه. وبورقادي علاش ما يحلش الكاميرا؟ علاش؟ ورينا عليك يا هشام. خويا هشام، واحد المسالة، حنا راه كنتحاوروا مع هاد الناس اكثر من 3 سنوات وعندنا امور خصوصية، حنا كنتحاربوا مع هاد الناس هادو راه مسترزقين كيسترزقوا على ظهر الدين. باش راه هادشي عارفينه حنايا، قلنا هشام هذه هي الاسباب باش ما كنفتحوش الكاميرا. خويا هشام اللي عليه العمد انه يسمع الصوت ديالي ونسمع الصوت ديالو. هشام بلاتي غنمشيو معاه حنا. ما كاينش واحد فيكم الشاطئ ديما تخوار في هاد اللايفات والروينه، حنا باغيين نهضروا ونتحاوروا ونديروا. انت هشام طلب، ما بغيتش نشوف وجهه، ما بغيتش وجهه. انت انا غيقلب الكاميرا بحال هكا وغيحلها، يقلب الكاميرا اللي قدام ويحلها. ما بغيناش وجهه، ياك هو خايف من وجهه. ورينا على الكاميرا اللي قدام ونتناقشوا معاه. تتناقش معاه بلا ما يحل الكاميرا. لا يحلها يقلبها لقدام هشام، يحل الكاميرا يقلبها لقدام نتناقشوا معاه. سمعتينا هشام؟ راه ما كنسمعوش، راه داير ليه mute. فاش يقلبها لقدام نحيد ليه mute، يبين عا يديه. شتي يبين عا يديه، حنا بغينا نشوفوا عا يديه. سمعتيني يا هشام ولا لا؟ يبين لنا على يديه ونتناقشوا معاه. التليفون شادو بيدو ولا واخا كاع تناقش معاه واخا. انا هشام يبين لنا عير يديه صافي. انا ما طلبت حتى حاجة دابا. واش قلت لي نشوف وجهك؟ واش لهاد الدرجة ما قادش يبين وديه؟ ولا هو بغى يحتك من ChatGPT، بقى شاد فار عليا راسي ب ChatGPT. واش فهمتيني يا هشام اش تنقول لك ولا لا؟ صافي انا بغيت نشوف يديك نتناقشوا. لا اللي ما مابونيش عندي تابوناو عندي، تابونا. اللي ما دايرش abonné تابونا. سمعتيني يا هشام ولا ما سمعتينيش؟ صاحبي نهضروا، صاحبي نتناقشوا. تفضل، بغينا نتناقشوا في صحة الدين. يقلب الكاميرا بحال هكا هشام، هشام. شوف. هشام. شوف. يقلب الكاميرا بحال هكا ويوري يديه ما بيناش. دابا في الكاميرا لا تناقش معايا، جبد ChatGPT. تناقش. انا لا، لا، لا. GPT جبدو تناقش معايا. لا لا. ناقش معايا بالمصادر ديال هو راه تفضل. محاور. نعطيك. هو محاور. انا محاور، نعطيك انا تستعمل ماشي غير ChatGPT، تستعمل اللي بغيتو وحاورني. يلا انا ما تفضل. نستعملش، انا ما تفضل. نستعملش. راك غير كتهرب، راك ضعيف. ندخلوا في الموضوع اصاحبي، فرح. بغينا ندخلوا في هشام. في الموضوع اصاحبي. هشام، هشام. ندخلوا في الموضوع اصاحبي. هشام. يلا. ممكن تفضل. ممكن ندوي هشام؟ يلا. الكاميرا ديال التليفون. هادي راه غير بساله اخويا. ممكن. هشام، غير بساله، غير بساله، باغي يهرب باي طريقه. ندخلوا في الموضوع. يلا ندخلوا في هشام، هشام. تفضل. ممكن تسكت؟ ممكن تفضلوا للموضوع صحة واش الدين. ممكن تسكت ندوي؟ يلا تفضل. ها انت انا اخويا هشام، فين كاين المشكل الا حل الكاميرا وقلبها لقدام؟ اخويا كتناقش الصوت ديالي، ماشي سوق نبين علاش؟ يدي ولا ما كاين نبينش المشكل رجلي. الا قلت الكاميرا لقدام. علاش انت كتناقش مع اي واحد ومن توصل عندي، بحيث عارفني نجلدك ونعريك معرفيا امام الناس؟ وعلاش دابا انت كتقول لي افتح علاش ال cam، دير هادي، دير. قادر علاش تناقشني؟ انت؟ قادر تناقشني؟ راه بغينا ندخلوا في الموضوع. واقلب الكاميرا تفضل. لقدام وتناقش. صديقي كتناقش، كتسمع الصوت ديالي، اترد لا على لا، الصوت الكاميرا ديالي. نشوف يديك. إيه، هذه غير بساله، هذه غير بساله، لانك كتخاف مني. تقرا السكريبت. ما بغيناش نضيعوا لهاد ما بغيتش الرجال الوقت. نتناقش مع ChatGPT. قادر تناقشني ولا تخاف وتهرب؟ ما غاديش نتعاطى انا وياك. قلب لا، الكاميرا نتناقشوا. ما تقلبش الكاميرا، bye bye. غير خوف، غير خوف، هرب هرب يا واش المرعود. غادي تقلب الكاميرا اهلا؟ هبط يا المرعود، هبط هبط يا واش غادي المرعود، راه هبط. انت اللي مرعود مع حاجة تحل الكاميرا لقدام. قادر تناقشني؟ قادر تناقشني؟ واش غتقلب الكاميرا اهلا؟ قادر تناقشني؟ واش غتقلب الكاميرا اهلا؟ تفضل اخويا البرقادي، هذا راه غير باغي واش يهرب. غتقلب هذا الكاميرا ضعيف. اهلا؟ هذا ضعيف. وراه انت ضعيف، ما تفضل. تفتح الكاميرا اللي قدام. تفضل ناقشني اصاحبي. وقلب الكاميرا. مباشره. قلب الكاميرا. علاش كتهرب؟ علاش وقلب كتهرب؟ الكاميرا اللي قدام علاش ونتناقش. علاش نفتح هذا ال cam اصلا؟ علاش؟ بين نعرف انا تتناقش مع انسان شنو ولا ChatGPT. مالي انا كنبان لك انايا ماشي انسان؟ لا، ChatGPT انت نقال. علاش نقال؟ علاش نقال وانت أنت حيد داك عندك تدخل الكتب اللي ChatGPT. هذا حيد داك الكتوبه موراك واجي نسولك عده اسئلة وجاوبني عليهم. كيفاش حيد تفضل. الكتوبه؟ نعم، علاش ملي كتستدل بالكتوبه حتى انا حدايا ال PC كنستدل بالمصادر اللي عندي، فين كاين المشكل؟ لا ماشي مشكل، عائلة كانوا ال PC المصادر ما كاينش مشكل، وريني وقلب على يديك. علاش غادي نوريك انا يا يدي ولا رجلي؟ علاش؟ اذا دابا علاش؟ انت كتستدل، واش كتستدل بالمصادر ولا ChatGPT؟ صديقي. اقول لي واش كنستدل ChatGPT ولا المصادر؟ كنستدلوا بالمصادر، ما دخلوك في انا. ولا واش ChatGPT ولا المصادر؟ دابا انا بامكاني نقدم دليل نبوه، نجبدو دابا من ال PC، فين كاين المشكل؟ فين كاين المشكل انني ال PC؟ فين كاين ChatGPT؟ كيفاش ChatGPT ولا PC؟ دابا اقول لي واش ChatGPT ولا ال PC باش راك غير مخلوع، راك غير مرعود، راك غير مرعود اصاحبي، راك مرعود. ودابا شكون اللي مرعود، واش انا ولا انت؟ يلا تفضل نبداو النقاش. واش نبدا النقاش مع ChatGPT؟ يلا تفضل نبداو النقاش. دابا واش نبدا النقاش مع ChatGPT؟ واش ما قادرش؟ الناس كاملة شاهده عليك، شايفه الخوف ديالك والرعب مع والرعب. ChatGPT. صديقي تبدا النقاش معايا، تفضل معايا النقاش، تفضل. واش مع ChatGPT؟ تفضل، راك ضيعتي للناس وقتها، تفضل. وانت دابا قول لي واش تناقش مع ChatGPT؟ قادر تناقشني؟ واش قادر هو تحل مرعود. الكاميرا مرعود. قدامي؟ عاد البارح جلدت بفضل، مرعود مرعود. واش قادر تحل الكاميرا قدامي؟ تفضل اصاحبي، ماشي سوق، كتسمع الصوت ديالي اترد عليا ونرد عليك. واخا. استعمل. ماشي مشكل. يلا. واخا. تفضل. ماشي مشكل. دابا سمعوا الدراري، سمعوا، قال لك غادي نتناقشوا، فاش قلتي؟ نتناقشوا في صحة الدين، في النبوة، إثبات النبوة عقلا عقلا. اثبات النبوة عقلا. نعم. تفضل. واخا نعطيو قياس، يلا نبداو. قياس علاش؟ باش كنعمل انا؟ انت باش كنعمل انا؟ اولا وابتداء تقر بخالق يتصف بجميع صفات الكمال بلا ما شنو نوليو نعاودوا. صفات الكمال حبيبي؟ شنو هما صفات الكمال؟ ما عرفتش. كل صفات الكمال. شنو هي صفات الكمال؟ اشرح لي. بكل من قدره وحكمه وعلم واراده وكل. شنو هي الحكمه؟ شنو هي الحكمه؟ هي وضع الشيء في محله على الوجه الذي ينبغي في الوقت الذي ينبغي، يعني كل شيء يكون بخير. باش كتعرف بان هذا الفعل حكمه ولا ماشي حكمه؟ ذلك من تصميمه او من تخصيص الشيء. باش هو كتعرفوا حكمه، باش كتدرك بان هذا الفعل حكمه ولا ماشي حكمه؟ من تخصيص الشيء، مثلا لدينا هاتف. وباش كتدرك ان هذا الفعل. يلا يلا اسمع الجواب، يلا اسمع الجواب، راك غير ما كتفهمش حيت مكلخ، ما كتقول لي. انت دابا تقول مكلخ انت. انا دابا انا ما خسرتش معاك الهضره، ما استفزيتك. ممكن تخليني نجاوب؟ ما قلت لك جاهل. ما قلت لك مكلخ. يلا. ما قلت لك حتى حاجة ياك. يلا دابا نجاوب. انا ما طيحتش منك. يلا خلينا نجاوب. لا قول لي الله يرضي عليك. يا حنا بغينا لماذا حوار تدركون هادئ. الحكمة؟ نعم. ندرك الحكمة من الشيء من تخصيص الشيء. مثلا لدينا هاتف، وهذا الهاتف صنع لغاية وهي للتواصل وكل هذه الأمور، ومضبوط بدقة، فنقول أن هذا الهاتف محكم وصانع هذا الهاتف حكيم ومخصص. نعم تفضل. وباش هو وصديقي. أنتم شوفوا باش الجهل، كتدرك. شوفوا الجهل كي داير. شوف انت باش دابا كتدرك. شو دابا من خلال شو دابا التخصيص. شو دابا انا ما عايرتكش. راني جاوبتك. انا ما عايرتكش، ما قلتلكش جاهل، ما قلت لك والو ياك. قلت لك خويا البرقات هذا راه باغي يهرب، باغي يهرب. صديقي، السؤال باش كنعرفوا ان ذلك الهاتف حكيم او ليس بحكيم. للتصحيح ما كنقولوش ان الهاتف حكيم، نقول ان الهاتف محكم وصانعه حكيم. الحكمة باش تعود كنعرفوا ان ذاك الهاتف ما تقاطعش. محكم ولا ماشي محكم. ما تقاطع. من التخصيص، من خلال التخصيص ديال هذا الهاتف. اش كتقصد هل هو بالتخصيص؟ ان له مخصص له عده خصائص، مثلا كالاتصال، كالتواصل، كالمراسله، كل هذه الامور. باش هذه عرفتي باش دركتي؟ من خلال الاستعمال، من خلال الاستعمال. كيفاش من خلال الاستعمال؟ من خلال شنو هي تحقق الملكة باش دركتي ان ذاك الاستعمال راه محكم؟ بالعقل. ما هي بالعقل. كيف نثبت سؤال الان، سؤالي الان، سالتيني الان نسولك، الان نسولك، الان غادي نسولك. لا، انا عندي سؤال. مازال ما نقزناش. انا عندي سؤال خويا البرقاطي، سالني سؤال، انا نساله سؤال. وبالتي راه ماشي سؤال هذا، راه كنحرموا. لا، انا عندي سؤال في نفس المبحث، سؤال بسؤال. ديال الحكمه. غنمشيو سؤال بسؤال. وماشي سؤال. نسالك سؤال. نحرموا بحث. محقين نسالك سؤال. محقين نسالك مبحث. راني كنقبل الجولة ولكن انا كنرفض، انا ما نلعبش مع جولات هنا، كنحرروا. خويا البرقادي، كتسمعني؟ انت منسق بيناتنا ومنسق الحياد. هو سؤال. هو سالني سؤال، انا باقي نسالو سؤال في نفس المبحث باش نتبين منه. نعم. والاخ. انا عندي سؤال. الحكمه. نعم. الحكمة. نعم، حررنا الحكمه. قلتي انك تدرك الحكمة بالعقل، ياك؟ نعم. العقل نقيدها، ندرك الحكمة بالعقل. الان عندي سؤال، الان عندي سؤال. الحكمه. انا عندي سؤال، تفضل، عندي سؤال. بلاتي راه ماشي سؤال، راه كنحرروا يا صاحبي المفهول. لا، محرر، عندي سؤال ضروري غادي نسالو في نفس الشيء. الحكمه، واش انا سلمت لك بها؟ من بعد غادي نكملوا. واش انا سلمت لك بالحكمة؟ عندي سؤال ضروري. نعم، عندي سؤال. بالحكمه، واش انت مريض؟ مازال ما كنقول لك سلم بها، عندي سؤال في نفس المبحث، عندي سؤال. سلمت لك بالحكمة انا؟ ما قلت لك سلم بها، عندي منين نطرح السؤال ديالي وتجاوب عليه، ديك الساعة ندوزو للحكمه. انا كنسولك على شنو هي الحكمه، ماشي انت. حتى انا سالتني سؤال، نسالك في نفس السؤال في نفس المبحث. وعلاش غتسولني؟ اذا خايف من الاسئلة لانك جاهل، خايف تبان ما عارفش. ولكن انت اللي بغيت تثبت، راه انت في محل اثبات. يلا خليني نسولك. ولكن انت في محل اثبات، واش مكلخ؟ شوف، يلا تفضل تفضل، يلا تفضل. ولكن انت اللي في محل اثبات، ماشي يلا يلا تفضل، ومن بعد نسالك سؤال. قلتي الحكمه، راه مازلت نستفسر، مازال ما سولتش. يلا تفضل. قلتي الحكمة ندركها بالعقل، ياك؟ نعم. ما الحكمة من خلق المجنون؟ جميل جدا. مباشرة كي غنجاوب هذا السؤال، سواء سلمت به. ما كاينش سواء. ما كاينش سواء تسلم به. لدي ما كاينش سؤال. كنتناقشوا كنتناقشوا كنتناقشوا. ما الحكمة من خلق المجنون؟ يلا غلق المايك وخليني نتكلم. اول شيء، اذا سالتني ما الحكمة وراء خلق المجنون، هنالك شيء نؤمن به هو القضاء والقدر، ان الله عز وجل قدر عليه. على المطلوب. اول شيء. ما ديرش مصادره على المطلوب، راك كتصادر، وراه مازال ما ثبتناش الاله ديالك. سالتيني سؤال ومازال ما ثبتناش دينك، ومازال ما ثبتناش دينك. طيب، عندنا جواب علمي. كنحرروا الحكمه. عندنا جواب علمي، عندنا جواب علمي. تفضل. ان هذا الطفل حصلت له اضطرابات في الذهن او في الدماغ، ما اعطانا انه طفل مجنون. وشكون هو خلق ذاك الطفل؟ الخالق. ما الحكمة من خلق المجنون؟ شاء واراد. والحكمه قلتي بالعقل كندركوا الحكمه. نعم. واش كندركوا الحكمه؟ ما الحكمة من المجنون؟ قمة العدل أن تتصرف فيما تملك. هذا الخالق هو الذي غلق المايك، غلق المايك، غلق المايك، نسالي هضرتي، ما توليش قاطعني. تسول سؤال اسمع الجواب. ما الحكمة من خلق هذا المجنون؟ قلت لك هذه مشيئة الخالق واختياره، وقمة العدل هو أن تتصرف فيما تملك، والخالق هو مالك كل شيء ويتصرف في ملكه كيف يشاء. يلا تفضل. نعم عندي سؤال، عندي سؤال، عندي سؤال، عندي سؤال. لا أنسألك سؤال، أنسألك سؤال، أنسألك سؤال، أنسألك سؤال، أنسألك سؤال. خويا البرقادي واش ما يخليناش هذا نسولو؟ والسؤال خايف من الاسئلة باش ما يبانش جاهل ما عارف. واش شريف، واش قلتي ندرك الحكمة بالعقل؟ ياك قلتي ندرك الحكمة بالعقل. نعم. قلت لك ما الحكمة من خلق المجنون؟ ماشي تقول لي تصادر وانت مازال ما تبتيش دينك وكتصادر الله بغى. صديقي حنا في الصفات، ما الحكمة من خلق المجنون؟ ياك الحكمة تدركها بالعقل. نعم. أن في خلق المجنون حكمة. جميل جدا. واخ أول شيء الخالق جعل هذه الدنيا كلها بأسباب، كل الأمور عندها أسباب. إذا أردت الأسباب العلمية نجيبك علميا، إذا أردت شرعا نجيبك شرعا، إذا أردت هكذا على إطلاقها أقول لك أن هذا الخالق يخلق ما يشاء كيف يشاء وهو حر فيما يملك. صاحبي نعم. ولا كنحروا صفة الحكمة، ما ديرش مصادرة على حكمته أنه أراد أن يخلق مخلوقا بهذا الوصف. أين المشكل؟ أنت كتدرك الحكمة بالعقل. وأين هي الحكمة؟ رانا مازال ما سلمتش ليك بالحكمة. قلتي أنت كتدرك الحكمة بالعقل. أعطيني شنو هي الحكمة من خلق المجنون بالعقل. عقلا هذا الخالق خلق هذا المخلوق هكذا. واش أنا قلت لك سلم؟ واش انا قلت لك سلم؟ وقول لي ما الحكمة، شنو الحكمة من خلق المجنون عقلا؟ انه شاء ذلك، اراد ذلك. وما الحكمة من خلق المجنون؟ اراد ذلك. ياك انت تدرك الحكمة بالعقل. نعم. أدركنا حكمته أنه أراد هذا من بين مخلوقاته أن يبتليه بعض المخلوقات بهذا. إذا يلا تفضل معايا للدين، تفضل معايا للدين، ما تبقاش راسك في الحكمة، في صفة الحكمة. سألتيني على الحكمة واش ثبتناها؟ الآن سألتيني ما الحكمة وراء خلق المجنون؟ نعم، قلت لك أن هذا الخالق شاء أن يخلقها هكذا. وراه قلت تدرك الحكمة بالعقل أنت يا صديقي. ما دخل أنني أدرك؟ نعم كدرك الحكمة بالعقل. نعم. ما الحكمة من خلق المجنون؟ باغي غير يبقى هكايا. الحكمة من خلق، يلا ما بقاش نجاوبك 10 المرات. يلا اسمع، ما بقاش نجاوبك 10 المرات. ان الحكمة من الهاتف هو انه للاتصال ولكذا ولكذا ولكذا. ما الحكمة من المجنون؟ نعم، هذا الخالق وما الحكمة من المجنون؟ ياك الحكمة من الهاتف، ياك الحكمة من الهاتف هو الاتصال. شاء وأراد ذلك، شاء أن يخلقه هكذا، هو الذي خلقه، هو حر فيما يخلق. كنحرروا الحكمة، ما دخلوا هذا بخلق الخالق لهذا المخلوق، ما دخلوا هذه بالحكمة. ولا تنحروا صفة الحكمة، ما دخلوا أن الخالق خلق هذا المخلوق وهكذا هو أراد، ما دخلوها بالحكمة. الحكيم ولا لا؟ نعم حكيم. تفضل بيني الحكمة. أنه شاء ذلك. طيب، والحكمة من الفعل، والحكمة من الفعل، الحكمة من هذا الفعل هو الابتلاء، هو الابتلاء. واش دابا قلتي كندركوا الحكمة بالعقل؟ نعم، الحكمة من خلق هذا المخلوق بهذه الأشياء هو ابتلاء. وعاب شوية عليك، قلتي يلا تفضل. قلتي اسمع عاود عاب شوية، قلتي أن الحكمة من صنع الهاتف، الحكمة من صنع الهاتف هي أنه يوصل التواصل وكذا وكذا، تستعملوه وتنديروا ليه تنديروا ليه تنديروا ليه. قلت لك باش دركتي هذه الحكمة هذه؟ قلت لي دركتها بالعقل، بالعقل ياك؟ نعم. اوكي، قلت لك ما الحكمة من خلق المجنون؟ شنو الاستفادة من خلق المجنون؟ ما الحكمة؟ يلا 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 اسمع الجواب المفصل، واذا اردت ان تدعي ان هذه مصادره من الدين سنثبت ذلك من خلال الدين. الان يلا غلق المايك، يلا غلق المايك، يلا غلق المايك، غلق المايك. أول شيء إذا أردت أن نبحث عن الأسباب التي أدت حتى يكون لدينا طفل معاق ذهنيا، هنالك أسباب ذهنية. تمام، هذا علميا. اما اذا اردت شرعا لاننا مسلمون، الله عز وجل يخلق ما يشاء ويبتلي عباده بما يشاء. في محله. نعم، الله سبحانه وتعالى عندنا واش دابا قلتي الحكمة هي وضع الشيء في محله الصحيح؟ مسالة القضاء والقدر لدينا مسألة، نعم، وضعه في محله لأنه هو الذي خلقه. وسي الامبراطور. الان السؤال ديالي، الان السؤال ديالي، وسي الامبراطور، الان السؤال ديالي، وسي الامبراطور، واش قلتي الحكمة هي وضع الشيء في محله؟ نعم. قلت لك باش كتدرك الحكمة قلتي العقل. قلت لك ما الحكمة من خلق المجنون؟ تفضل بين لي ان خلق المجنون هو وضع شيء في محله. تماما. سوف أعيد لك لآخر مرة. إذا أردت أن نتكلم في هذه المسألة علميا، هنالك أسباب اضطرابات ذهنية هي التي أدت بهذا. وما الحكمة؟ ما تنقولكش الأسباب، ما تقاطعش، ما تنهضرش على الأسباب. وفاش قلنا الهاتف، اسمع، ما تقاطعش. قلتي ما الحكمة؟ ما تقاطعش. قلتي الحكمة، واسمع، قلتي الحكمة من صنع الهاتف هي التواصل. اما تنقولكش اسباب الجنون، وتنقول لك ما الاسبه، ما الحكمة من خلق المجنون. نعم. هنا راه هشام واخا جاوب اخويا هشام، جاوب هشام باش الطبيب يخدم ويتخلص. عافاك هشام. لا اشكال، لا اشكال. اول شيء يا اخوان، حنا عندنا واحد المسالة هو الايمان بالقضاء والقدر خيره وشره. بمعنى ما تقاطعش، ممكن تغلق المايك وتخليني نسالي كلامي لان معنا والحكمة اللي قلتي. صاحبي سولك سؤال انا، واحد الاطلس سولك واحد السؤال. راه صاحبي مالك ما تناقشوش حنايا في هاد اللايفات معاكم ولا مالك؟ تفضل اخويا هشام. نسولك انا سؤال، نسولك سؤال، نسولك. واش عارف باش نتناقشوا؟ نسولك سؤال، ما الحكمة من الموت؟ ما الحكمة من الموت؟ انت ما الحكمة من الموت؟ واش عارف؟ وما الحكمة من الموت؟ ما الحكمة من الموت؟ وهشام جاوبني، ما الحكمة من الموت؟ ما الحكمة من الموت؟ واش عرفنا فاش كنتناقشوا؟ ما الحكمة من الموت؟ خرا هذا صاحبي، واش عرفنا فاش كنتناقشوا؟ خرا طلع على كمات. ما تخسرش الهضرة يا الحمار، ما تخسرش الهضرة يا الحمار. هشام تفضل اخويا هشام. هو كان يحيد الماسك. وهشام هشام هشام عافاك، ممكن تبقى بعيد هشام. علاش ما نتناقشوش حنايا؟ مالنا زايدين هنا. ممكن ما الحكمة من الموت؟ هشام راك ما عرفتش شنو فين واصل النقاش. الحياة، اسمع انا نجاوبك على هذا السؤال اللي كنت كتسولني، نجاوبك بغيت نجاوبك. الحكمة من تقول الحكمة من المجنون، بزاف ديال الاشياء في هذه الحياة. صافي ساليتي. شوف اخويا هشام سالك القضاء والقدر. نهضر دقيقة وغنسكت. تفضل اخويا هشام تفضل. شوف بزاف ديال الاشياء في هذه الحياة اللي كنعيشوا فيها حنايا، في هذه الحياة اللي كنعيشوا كاين بزاف ديال الحكم حنا كنجهلوهم، حيت القدرة البشرية ديالنا ما كتعرفش علاش، واخا الطير كبشر ما غتوصلش تعرف علاش. صافي ساليتي هشام. نسولك علاش الحكمة من الموت ما غتعرفش علاش. صافي ساليتي هشام. حنايا كاين شي حوايج اللي فوق الطاقة البشرية بلا ما تدخل هذيك، ماشي طاقة ديالنا باش نعرفوا حنا ما الحكمة من الموت. حيت ماشي انا هو الخالق. هشام ممكن الحكمة من الخلق ديالو. تماما اخي هشام، ومن تمام. بلاتي تفضل يا سير، تفضل تفضل. دابا هشام عافاك الله يرحم والديك. تهضر اخويا الله يرحم والديك. دابا سي الامبراطور، انا وياه كنناقشوا دابا صفة الحكمة. قلت ليه شنو هي الحكمة؟ اسمعها هشام الله يرحم والديك. عافاك هشام، ما استوعب. قلت لك قلت لك قال لك السي الامبراطور قال لك انه الاله يتصف بالحكمة. قلت ليه شنو هي الحكمة؟ قال لي الحكمة هي وضع الشيء. قالت هي الحكمة هي وضع الشيء في محله الصحيح. في محله، نعم. ياك هادشي اللي قلتي. قلت لك نعم. بماذا ندرك ان هذا الفعل حكيم ام ليس بحكيم؟ قلت لي العقل، وعطيتني المثال ديال الهاتف. الانسان جوج حوايج اخاي، جوج حوايج. نعم يلا عطينا الكلمة، راه فهمنا الكلام، خلينا نجاوب. يلا خلينا نجاوب. انا ساليت هشام. هشام نقول هذا الجوم اخويا كناقشوا الاطلس، تناقش جوج حوايج. هشام هادشي راه ما فيهش نقاش، هشام هادشي راه بعيد عليك هشام. توافق العقل بالمنطق. سير فسرها كيف ما بغيتي. انا ما نقاطعوش اخويا هشام، ولكن من تكون عندي الكلمة لزموه ما يقاطعنيش، نفصل في هذه المسالة هذه ان شاء الله. هشام تفضل سريع هضرتك على خاطرك. هشام راه ما عرفت حاجة اخويا هشام. دابا انا عارف اطلس شنو باغي يدير، اطلس باغي يزمتو زعما ما عافاك اخويا هشام، ما تحرجش راسك. عافاك هشام راه ما خليني خويا هشام، خليني انا ويا خويا هشام. تفضل تفضل، يلا طرح السؤال ديالك مباشرة وسمع التفصيل. اسمع السي هشام، الحكمة هي وضع الشيء في محله الصحيح، هو اللي قالها. قال قلت لي باش كتدرك ان هذا الفعل حكيم ولا ماشي حكيم؟ قال بالعقل، وعطى مثال ديال صنع الهاتف. الحكمة من صنع الهاتف هي التواصل. قلت ليه ما الحكمة من خلق المجنون؟ ما الحكمة من خلق المجنون؟ يلا غلط. ما يلا سبب غلق المايك. جنون المجنون؟ يلا ما الحكمة يلا من خلق المجنون؟ يلا لأنه غلق المايك. وبلاتي يا صاحبي. يبقى يزعلك في الهضرة. لا قال مستوى طايح كي داير اصاحبي. اطلقنا الفراجه، خلينا نجاوبوا، راه فهمناه. سؤال عقيم. خلينا نجاوبوا اخويا كريم. دابا هادشي هو أخويا اللي هشام. دابا. والله يشوفك مالك، واش حنا نجلسوا كراكيز في هذا ال live هذا؟ ديه اخويا وسير انت وياه تناقشوا بجوج بكم صافي. سير هو سير انت وياه تناقشوا صافي راسكم. نزلوا هشام، صافي سير هشام. باغي غير أخويا، جاب باغي غير باغي صافي غير سير هشام، نبقى انا وياك. باغي غير بطل برقادي، بطل صافي برقادي. سير هشام. يا الكاسول يا المخلوع سير هشام. يا الفرعون. يلا اجي نبقاو انا وياك. تفضل، شنو هي الحكمة؟ يلا تفضل. الحكمة هي وضع الشيء في موضعه. نعم. بماذا ندرك الحكمة؟ بالعقل. OK، قلتي الحكمة من صنع الهاتف هي التواصل، ياك؟ كيف؟ نعم، الخصائص. قلتي الحكمة. نعم، هي التواصل. شنو هي الحكمة من خلق المجنون؟ يلا غلق المايك وما توليش قاطعني، الا قاطعتيني نعرفك غير باغي تهرب. دقيقة. أول شيء- دقيقة دقيقة. اول شيء نقول ان الله عز وجل بحكم اننا مسلمين يا وما تسولني تصادرش. تسولني من ما الحكمة. وما تصادرش، ما لا، تديرش مصادره على انا المطلوب. مسلم، ما كاينش مصادره، انا مسلم. وانا ما تقوليش ما جبناش الاسلام باش تستدل به. يلا ندوزو لصحة الاسلام. يلا يلا وديك على الساعة الحكمة. تسالني على الحكمه، ما الحكمة وراء خلق المجنون؟ نجاوبك جواب ديني. نعم. وتثبتوا وتثبتوا وتثبتوا. اذا نقدموا صحة الدين. يلا تفضل. وباش غتقد باش تثبت النبوة العامة؟ كيفاش باش غادي نثبت النبوة العامة؟ هذه باش الحكمة غتثبتها؟ هذه الحكمة تعود الى الاله، للاله. تثبتها النبوة ما دخلوها العامة. بالمخلوقات. كيفاش تثبت النبوة العامة؟ النبوة العامة. يلا رجعوا للمسالة ديال الصفات. تقر ابتداء بخالق يتصف بجميع صفات الكمال؟ وراه حنا مازال تقولوا صفة الحكمة كنناقشوا فيها. طيب. انا لا اقر بكل صفات الكمال. تمام. طيب. يا صاحبي. فاش كتنازع دابا الان في مسالة انا بغيت الحكمة، نتناقش صفة في الحكمة. صفة الحكمة. يلا تفضل. هذا الكون او هذا الخلق. وماشي الحكمة، الحكمة شنو هي؟ نعم، الحكمة. شنو هي يلا. الحكمة؟ يلا واسمع، يلا واسمع، يلا ما تقاطعنيش. هذا الكون، من خلال هذا الكون وهذا وشنو هي المخلوقات الحكمة؟ هي وضع الشيء في موضعه. بماذا نوليو نعاود- ندركها؟ بالعقل. OK، ما الحكمة من خلق المجنون؟ ما عندناش غير المجنون في هذا الكون. ما الحكمة من خلق المجنون؟ ما عندناش غير المجنون في هذا الكون، عندنا كون على قدو. ما الحكمة من خلق هذا الكون؟ وصديقي. الكون له تخصيص. صديقي، سؤالي صديقي، أنا، ما سؤالي أنا. تشغلش، ما تشغلش. وسؤالي ما وجاوبني على تشغلش. سؤالي. ما عندناش غير المجنون. الحكمة الله وسؤالي اراد وجاوبني ذلك. على سؤالي. يلا تفضل. ما الحكمة من خلق المجنون؟ الله شاء ان يخلقه هكذا. وما تصادرش، وقلت الحكمة تدركها بالعقل. لا، ما كاينش مصادره. وعقلا، ما الحكمة من خلق بالعقل. المجنون يا صاحبي؟ بالعقل ادركنا ان خالق هذا المجنون اراده ان يكون مجنون. نعم. ولا بالعقل. واش كتستوعب ولا لا؟ نعم، بالعقل. ولا اخ، والله يرحم الوالدين. لا، الله مازال- يرحم الوالدين. مازال. شنو سالتيني سؤال؟ بالعقل ندرك ان الخالق اراد ان يخلق هذا المخلوق هكذا. أين انا ما المشكل؟ تنقولكش واش اراد الخالق، راه سؤالي ماشي واش اراد الخالق. حكمته انه شاء ان وراه ماشي يخلقه سؤالي واش هكذا. اراد الخالق، وسؤالي بماذا ندرك حكمة الخالق من خلق المجنون انه شاء ان يخلقه مجنونا هكذا، وهو حر فيما يملك. يلا تفضل. عندي سؤال، عندي سؤال، عندي الان سؤال، عندي سؤال، عندي سؤال، عندي سؤال، عندي سؤال. واش شريف؟ عندي سؤال، انا عندي سؤال، انطرح عليك سؤال، غادي نطرح عليك سؤال. باغي تهرب؟ هو باغي يهرب لانك التصله ديال المفاصل ديال التصله ديال يمناك بزاف اصاحبي، راه بزاف اصاحبي. تتقول لي ما الحكمة من خلق المجنون، تيقول لك اراد الله ان يخلق المجنون. انا مريض، ويلي يا صاحبي على بشر كي داير اصاحبي. What the fuck اصاحبي، خرا كي داير. السلام عليكم. بزاف اخي فولكانو. انت مع من كتناقش صاحبي؟ راه ال IQ ديالو 0.1 صاحبي. لا لا، راه ماشي ديال النقاش. راه من الناس ما فاهمينش. راه واحد فاش نتفاهموا انا وياك كنناقشوا صفة الحكمه، مازال ما تثبتناش الاسلام، مازال ما تثبتنا حتى حاجه، حتى حاجه. شنو هي الحكمه؟ هي وضع الشيء. في محله الصحيح. Okay، باش كندركوا هذه الحكمة؟ كندركوها بالعقل. ما الحكمة من خلق الهاتف، من صنع الهاتف؟ الحكمة من صنع الهاتف هي التواصل، كنتواصلوا به، كنصوروا به، كنديروا. ما الحكمة من خلق المجنون؟ ماشي الله اراد خلق المجنون، ما الحكمة من خلق المجنون؟